لله رب العالمين الذي خلقني فهو يهديني والذين هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذين يميتني ثم يحييني والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينكم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين وأتبتون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون
قالوا لئن لم تنته يا لوط قالوا لئن لم ينته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنوا به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلونك أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم
كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابن عباس دسان رضي الله عنه بيتوني بقو تقويت مشجيت هذا السقط إيه أورك صلى الله عليه وسلم وقنا جو قد أجمع تنيلا البيس
هسست أبونيلا هاي ملعون منشي بزباج عرب دير مسجد هتلو قلت ابن أبرا مخل إبليس الجواب هبونيلا دون الله هسبيت باج أنا هنيبه دود سهيق ديدي بطل ربجو ديد سه بيتسنين أبون تسبي أورق صلى الله عليه وسلم هستهيق قنيلا يا ملعون دود سه الشيء دير أمت مسجد هلدسا كاك باي زيراج نلدسا نخش على الأبن الجواب هبوني لا دور أمة جماعة تكون كاك باي زي مسجد هلدي روسيني باي بخدال جندي سيري خزير ما شولا هل كاكتا سرق خنعان هب أنتي تأسى أنار الجندا هل كاكتا سرق خنعان هدينا بأنتي جدي الشول بوك خدوب هب ملعون كي عن خجيجار بقخلب جماعة هذا كاك بايزي عدم داندل هي كل هريزي كي أبي زهيق قني له ملعون دي دوت سشاي دير أمة علم طلب هبي يلدسا دعاء هبي يلدسا أي هتلي علو دانل يلدسا نخش علم أول هتلي جي هبوني له جواب ملعون علم تصلي زي دعاء دور أمة تلو عدم داندل خدال دون عيق خلا وبيت خلاينام هبي هيجي رعيجت أدب السنة رو المجلس هل دسا رق خجورني أول خدوب جهل ده هي خنيلا دوت سشاي نخش قلب دير أمة قرآن صلي هل دسين أول هتليجي جواب هبوني لا البس هال قرآن صلي زي دور أمة لوهرب مخال دونت أدب رخرب تأخي عادين بي أونين أول خدوب جي هي خنيلا هل ده دوت سشاي نخش قلب دير أمة غزوات هبي هل دسا هتليجي جواب هبوني لا ملعونة غزوات هل رقر هل دسا تأدروس سنحان دير بختل حت أزدا مخل رلا ودون عدوب خط أوليلا صدقة لزي هز قصد هبيدل أي أمة تلو جهازخا هب صدقة لزي قصد هبيدل إلا دير بيت إرال دا ثوليلا خوخا ديرون ودون خوخالت أسا غرط لي تقول خوخا لبعدين إلا وهو دا سبيت سنبوغو نوح أورغس عليه السلام كما يلدس قد إيوه وقخون خدو هستا أسكوبي باج أن لا إبليس هسيق أن لا يا الله السوتوشمان أدامي الحمل أي هزول زوريا قوسين يهبية لدويجي دور بويزيجي بيشنغو كوميك شبجو يتحبولي بأبن هل جواب هبوني لا نجدا رات هرب مخل تسوچيا سو بخيل لجي خانت إيجي حساد جوحي كولاري باك ألدا خيختاري عدل تيجي طبيعة هو نجد سا الهملاز تورو عدين بطلقي هولن أمو البسل وهستات سرق الخلا شيطان مريد أبن هل خاصية كل شو نجر رؤاسها أزو خاصية لون خريال دين الثواتسل الله سنيت كينغو هريجي هب البس هذا سيري بايزارو للونجي هب البس أصغر قايزابو للونجي هدينغو بيت خزابو لجي حق خزابو البس نتلي عمل خاصية لجي هدينغو أورق صلى الله عليه وسلم الحمد لو خيرات لو أبني أورق صلى الله عليه وسلم أبو لبوغو سورة الفاتحة أي الحمد توراة هذا بوك عرب أنيلا موسى أورق سوقام يهودي الخلفهين رو أنيلا إنجيل هذا بوك عرب أنيلا عيسى أورق سوقام نصراني الخلفهين رو أنيلا زبور هذا بوك عرب أنيلا داود أورق سوقام مسخ هاريلا أنيلا أي هلاك ليلا أنيلا حذيفة أبو رو أصحاب رضي الله عنه بيتسرب حديث هذا أبو لبوغو أدي عنه الله هز جندير حكم قضاء الدارقون سوق المالدت أدي بالله بيتشازي بوك أنيلا يجي بيتشام بوك أنيلا
تنجي مكتب دا تصلوا لبس حبيس أي هتينا تشيس خا هتينا تصل تشيس تصلوا الحم تصلي الله الحم تنجي هبراعي دال الله سهب الله نقخج عليلا يالثونيت أصبو سليلا عادي عنا الله البس رحمته دا الصباحك خدال البس الأبوني لا دوت صدون قوسون كذا هبية العلون دورت عادي عن خال حقي يعني أبون هب ملعون هدو لبوجلا ديتسا أدمي الخمل هيت إزهاري لا هزدا بيرتسين ريخ إزهاري لا معصية ديتسا هل كينو غوراتشنا أي كذا هاري لا قوسهرا مقام نختين أبن دوتسا جدوية توفيق قون توريت أرال دوتسا تون أرال دور لحظال غوروني هزدات أد كرشل هبيزة ديدك أولاروين أم تنجيت أدي عنو الله أسأبو لبوغو هب دودا هل قوسيني هاريزة أولار بنوخ هبوغو بيت أرام نوخ أي جال ديدي شول بنوخ الله استشول بنوخ حق خنغو هب نوخ أرال راتس أدال مخلصين أزدات أد كرشل هبيزة دودا أولارو دودا نق رخلارب خطون دودا نق رخلارب خطون أي هزدا كرشل هبيزة دودا أولا البيس هذا نق رخلار أزدا إلا كرشل هبيزة كل البيس هذا حق خنجو جوجح البيس هتلي هسلو كوميك شعازة وهلدا نق رخلار زي قط إهابورب أي هل رسوني بقبوجو سورة الفاتحة أي الحم أورق السوق صلى الله عليه وسلم بوسون جبريل عليه السلام ملايكة سبج أرمخل ملايكة أبو مجو أحب سرير خسر الآيات الرشت إدال البيسة الأبو رب خاجين صدر أدم الخمل قوسي ناريز روجين أمن هب آيات رشت إدال لا دون دور أمة الدحين قنوك أنا إن أبو جبريل عليه السلام هانش دير بوجي هنا دور أمة جوجح دسا خسرت لي هذا أبن أي الحمد رشت أنا ما خلت دور أمة خسرت لي هذا جيو بوجو نوجو جيو بوجو نيلان أبونا جبريل عليه السلام أورق صلى الله عليه وسلم أبو بوجو الحمد جنسات صلوا شيو تشوجو نيلا هو إنجيل توراة زبور قرآن أي كنا نيجي الله هس أورق زو خيرشت أرال تأخلت صلى وعدين وكونيلا شامل دستباج عنب أبو جهل أنتلو قافلة يلدا داندي الحرب عير أي دارم بازار الخلق أي متاح مكة يلدا الشيدل ريت إل كونيزي كون هيج أوغو يزيق كروجل أصحاب زبيقون صدق هوجو أورق صلى الله عليه وسلم هب عير بيخدال أورق صلى الله عليه وسلم ركب حموجو هزول رسوق لجي دو قيمة حال دي حاجات لجي خالهبون أورق صلى الله عليه وسلم ركعت هلدالهن خوال بيكرو ريخوموجو تنجي بيت إرهن الله سيسول ركبتهن هب آيات كريشت أموجو بيت إرهن الله أبو بوجو أبو جهالي ديت ستخورة هب دنيا لسول بحناخلو لب مالا سوق من والله جين أبن ديت سدوية خنبوج سلو باك ألدا سورة الفاتحة أي الحمد أصحاب زبزوق مسكين في ألدا جيمون باشمان شوجي هزدي خون عدوه ويتشان بيرتسينا بالله منوك هدين منوك إن هزول راك أزيل سيك أبوغو دنيا لسلو مال ألدا كرشل باتي يلدسا جندا الله رازي خيو أنا سيدا سنبيت هرب حديث هلدا هدين جبيت سنبوغو الحمد لله تسبس آيات صلى مخل الحمد لله رب العالمين صلى مخل لله جندير وأدعي عنه الله سأبو لبوغلا دير خيرات هي الحا وأدعي عن الحا دير نعمات هالروغو دوية دنيا لدقي أخيرة لدقين أمن كي بلب آيات صلى مخل الرحمن الرحيم صلى مخل لله
دير رحمت صبو دوية دنيا لدغي آخرة لدغي أبو ليلة بيت إرن الله سبب لب آيات مالك يوم الدين صلى رب مخال ديتسا سلكسي أكسي دوية بوغو دير سلكسي أكسي دوية بوغو دنيا لدغي آخرة لدغي قبل حدوث بآيات صلى رب مخال إياك نعبد وإياك نستعين صلى رب مخال للا دير كرشل كوميك دوية دنيا لدغي آخرة لدغين أبو ليلة بيت إرن الله اهدنا الصراط المستقيم صلى رب مخال دير هداية دوية بوغو دنيا لدغي آخرة لدغي أبو ليلة بيت إرن الله صراط الذين أنعمت عليهم صلى رب مخال دير أورق السول شفاعة بوغو دنيا لدغي آخرة لدغين أبو ليلة بيت إرن الله غير المغضوب عليهم صلى رب مخال دير خرافي واتأدي عن شلحاء دو يبوغو دي عقارلي أي تقرب دنيا لدغي أخيرة لدغين أبل ولا الضالين أمن آيات صلى رب مخال دير خرافي دير تأدي عن شي دير قدوش الحقي ديت صدور تصار خواعلا أي خويزي هبيلا أشقياء أي قصهر العدم الزغورتلا وقال سعادة أزدا أي بحيت خورا العدم الزغورتلا أبون هدينا أبو لله بيت إرهن الله تلتسيلا الحمد صلى الله عليه هدين جو أطلب جو روحي بعد راه جرا باج نيلا عن سورة الحمد صلى الله عليه خيال دينا شواتسل خيال دينا شواتسل بيت إرهن الله نتلي تلونو الحمد لله حمير النعمات نتلي دا ريخ كراجي نتلي دا ريخ هيج الجي أي هدين جو نتلي تلزي جروج الخا خيال دينا شواتسل نتلت سكينة سجونية كهبون ديت سنية هبونا الله السعلون الله الثورة النعمات هزيجي تلزي روج النعمات هزيجي ديدا قول حج أقول ثورة النعمات هزيجي تسوي السباق خراب الحبير على الشهاب قول الشيز عن اللي تاهجي تسيك ونجي خانوس قول الشيز عنجي الشباب قوي الحمد صلي زي نتلت الشكر هبون صلي زي كلخه خاصكو هل نتلي هل أسهر الخورة تلوكي خيال دينا شلوات نتلت الله سي الشكر هبيزي كولا عمير رجع أحيا وليزا بأنا هبجي بيخيج أقول نتل حدا على شعاز ده هبت إيران الله سبيخي زبيزي تلورال هتلي الله سي الشكر هبيزي كلا والشكر هبي الخلو الحمد تصلي زبوجو هدينان تجيجي تكرار بلا ديت سنية هبونا الله السعلون الله الثورة جي تلزي روجل جي تيدا قول حج أقول ثورة جي نعمات هذي الشكر هبون تسوي السباق خراب تجي تأدي جي خاب وطلع عن الحمد صليز الله هسنتلي كنا زي توفيق تلاقي هب الشكر هبون أما خاصكو تو الحمل شو معناه جلهان هدي نقول حضور جون هبي زي كلا خوب الله سيدنا تصلي زي الله سي الشكر هبي زي نتلي توفيق يقيجي الله حسن نعمته نتلي تسيك نجي تسيك أجي الله هس داغستان رات زوم مفتنا بالله هس دس رغت الله دس جيتون أجي نتلي العرب هتشل خروج الدين الشوات صل دين الشوات صل هزدا بيخلو بجيب زوم وجيت أسجي أجي هدي نقول خيريا دين الشوات صل دين الشوات صل هل أورج زوجي أورج زوجي أصحاب زب زوجي هل كينكو أسهر نتلي كينكو تسيك نجي تسيك أجي الله هس هدي نقول خيريا دين الشوات صل دين الشوات صل الله هس نتلي جاق قشين عن قلبك عرب رزقي هبكيجو عن تسيك ونتلزي توفيق جي عمل خسيت كهبيزي نتلي توفيق جي الله هس هدي نقول خيريا دين الشوات صل دين الشوات صل نتلي جاق هل أسهر نتلي دريخ كرال عدينان أورج صلى الله عليه وسلم هتينا بشهستيت سبيك كروتشيلا هو قلت وانجو أورج صلى الله عليه وسلم يكروتشي هل أورج السو راسكي هني بوجب أورج حط إذا روك عرب هب قايجي هدينجو أورج السو ياس فات الله عنها قايج نتكينجو الجنة دقيرة خناريجي الله هس نتكير كينجو مناها شورا الخنيل كينجو راتهجي الله هس داغستان راتلدا علم زبيجي أستاذ زبيجي تسيكاجي هزمان شرب هبولي تشعيجي تسيكاجي تنجي جاهلية المغ يكون علم يدرس نتلي كينا زي توفيق تلاقي الله سيدنا جو خيريا دينا شوات صدينا شوات صا أورق قريد هبولي بقون نتلي أديجي باتشونجي
نتلتس أورق قريد هورا سجن نتلدا بتئرن الله تأسكي تلوها جي الله هس أورق وخي زبول عمل خسيت نتلي كين زيقول كيجي الله رازي خزي علون قوري خا الجن شزي علون قوري الله هس علون هبول بيشابي هرول الثنات هجي خنيت كين نبغو هبول بشينا بجو الله هس علون هبول الثنات هجي تنجي خيريال دين الثواتسل دين الثواتسل أورق صلى الله عليه وسلم شانجي سردو العودنا أورق صلى الله عليه وسلم نيل سبالون نيل شجاع لو تسأل ده سترخان هرين الله استهارو لجو أما نيل أورق وخي زويزين أمن سحاج قوي نيل كعوديج أسردوره هنعن الله سخيري دين الثواتسل دين الثواتسل أورق صلى الله عليه وسلم جاق قوي سباق خراب قوي سقوي ده وخي زولب وحي زولب عمل خسير نتلي تلاقيخ الله سيدين جو نتلق خواج أنوجو خيري دين الثواتسل نتلق سأسهر الأبونا نجيشوجو أورق صلى الله عليه وسلم واج عرب طبيعة وجهه نتلقى جاء أبونا ني إن خيل رسول أورق وقه نوجين أمن نتلقى ستلوزر الخلق بيخي زبيز وجين أمن نتلقى قرش ولا رخلو الله سيب أورق بيخي زي أحب خاتشام بوجين ريك قد بوجين أمر الله يجعون سهل دسي سلام هدين قدينا الثوات صدينا الثوات صل الأسهر ده أسكو هل نتلقى هارون أمانة هارون وجل الأسهر أدابل ده أسكو سن إني خلق ممكن أن نتلقى حنش أورق ويخونك على نتلقى تليفون از الصورة هجرا خولر أن فيديو الجوا خولر أن الشو نتلقى سبيرت سن الأدابل ده هستا أسكوسن إنا النيل الله سيدنا جوجا قوات هجي خان نتلقى هرقو أورق صلى الله عليه وسلم نتلقى منهال شو رجين أمن الله استجي هارو له نتلقى والله يزجي الله نتلقى سوخ يزجي وخون هدين جو خيريال دين الثوات صل دين الثوات صل أورق وات هجي خجق أن نتلقى هرقو أبو دون نجو خرق خنو جين ديروات صلجيات صلجين أبن خير دين الثوات دين الثوات هل أورق السوراس هذا أسكش رما خلت نجود سخسك دعاء به الله هس شكر به هب أسرع نتلي طول الثقي نتلي نتكينو جوجي نتلي باش نبوجي نسلوجي الله هس الحين قراب هيدينجو أورق صلى الله عليه وسلم تخلف هيداش نتلي رخجين أم دعاء به نتلي خمس دا ثق أبشي نبيك جين علم يخلق رك أنت هرات لونات جين أبو هيدينا نتلي خما جهريجين أبون تنجي هيدينجو خيريا دين الثوات دين الثوات نجود سدعاها به هذا غيستن إقليم بركة هذا جاق أحد خود أجين أبن تنجي هبول بيشابي جي مشكيد الرا مدرسة رهيت نتلك هنا قد سيك أجين أم دعاء هبين هل مشكيد مدرسة خيمة ستئز هريز أجين أم دعاء هبخة هيدينجو خيريا دين الثوات أديجو سنتوجي أبلا نتلت سنية هبون ديت سنية هبونا الله هسلور النعمات هزيجيت ليزرو جل النعمات هزيجيت دي الحج وقلت لور النعمات هزيج الشكر هبون الحمد لله زي جاق أقولخا جاق أقوى السباق خرب أخيري سب حكيل تزعل لدينا تسأل زيت وتسيبين نتلك هنا زيجوا توفيق يقيجي تنجي الله رزيب أورك صلى الله عليه وسلم وخي زولب عمل خسيت نتلك هنا زيجوا يقيجي اللهم آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب خاسئا وهو حسير. ولقد زيناها رجوما لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. Estağfirullah Rahman hazasa Raziye çevşine Fi'lu kavlu yalnasa Duda sarat gafurun Kathara kaldasa Bakhara hit aldasa Bihara kwe aldasa Munraziye bugurildi Balahara birdasa Ra'izi haram aldi Aytamun yaldasa Duda sarak gafurun
bichara huquqladasa dunqishliha bulista tadriqanche Allahsa amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah qabulha bi-irham astaghfirullah rahman tolgumuna hazdasa munrazihi çevşinar fi'lu qavlu yaldasa duda sarak gafufun katharab qalaldasa bakharab hitaldasa biharab kıyaldasa munraziye bugurildi balahara birdasa ra'izi haram aldi عظام يلدسا دودا سرك غفوثون bichara huquqladasa dunqishliha bulista tadriqanche Allahsa amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah qabulha bi-irham astaghfirullah rahman tolgumuna hazdasa munrazihi çevşinar fi'lu qavlu yaldasa duda sarak gafufun katharab qalaldasa bakharab hitaldasa biharab kıyaldasa munraziye bugurildi balahara birdasa ra'izi haram aldi عظام يلدسا دودا سرك غفوثون bichara huquqladasa dunqishliha bulista tadriqanche Allahsa amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah qabulha bi-irham astaghfirullah rahman tolgumuna hazdasa munrazihi çevşinar fi'lu qavlu yaldasa duda sarak gafufun katharab qalaldasa bakharab hitaldasa biharab kıyaldasa munraziye bugurildi balahara birdasa ra'izi haram aldi عظام يلدسا دودا سرك غفوثون bichara huquqladasa dunqishliha bulista tadriqanche Allahsa amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah amin Allah ya Allah qabulha bi-irham من تذكر جيران بذي سلام مزجت دم عن جرام مقلة بدم أم هبتي ريح من تلقاء كاظمة أو مضى البرق في الظلماء من إظام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك إن قلت اكفو فهامة وما لقلبك إن قلت استفق يهيم أيحسب صب أن الحب مكاتم ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
بك خير الخلق كلهم. لولا الهوى لم طورق دمعا على طلال ولا أرقت لذكر الباني والعالم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأثبت الوجد خط عبرتي وظن مثل البهار على خديك والعنم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلم. عادتك حالي لا سري بمستتير عن الوشاة ولا دائب منحسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما حلتني نصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في صمم. إن اتهمت ناصح الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنظير الشيب والهرم ولا أعادت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأس غير محتشم. مولاي صل وسلم دائما أبدا سر بدل صل دائما بك خير الخلق كلهم. فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي شهوة النهم. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاعة وإن تفتنه ينفطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي أو يصم وراعيها وهي في الأعمال سائمة. وإن هي استحلت المرعى فلا تصم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم خماصات. سلم دائما أبدا على كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أرقت أبواد تضلطي باتنها بيلدي حزر إخلاص كون. حقيقة أبواد دبد الله دائم صدقك رجعت يلدي رك الله قهجو الله استسا إنسان حقول وعقل شعي حقيقي هجوغو تلقي هجوغو هابو عبادة نتيجة ليش سيتيك أنا عن رتليتيك ونيف رتليتيك أنا عن الله رخصوليف رخصي مثلي دل غفلت كتاعون دو حضور ملكات دو يجي شوليف دو سواد الأعظم شبه ميقاني أهل سنة وقو حقا نخوراب
حديثات أبولا الجروك آيال إزدسان وتأثي بدعبو جلال أبو بكر عمر عثمان علي الجنة ثرخ الجد بسرال خلفاء الجيل رسول الله راشدون الأبو صفات هبورال هزنا خيثار الأصحاب زبيجي إذ المختار التابعين الجي أعلم الإسلامي هدى الأمات هالي أهل سنة نخري ثرازي أقاقو إمامجي إذ مذهبجي الله أستيئني بحق نخبوغو ابن خطوليزي عقبة ثلث عقدة الرجل أهل جيبوغو أميت الأزيان حديث بوغثول نسلكين وغلب يرهجوني يرغي القوة لدور كدرت لزي كوميك هابوليتشي هلدو أهلو دوخ يرغني طول فوقها أزجي أما هيسونو لب كتما ثولاريب ثالز ما ثيجوني جندير غيارا جيغو شايا ثيجي سباثون كوليب سير سولو كثول أهلو ككرا الله لا يلدسا محروم خطولا مشايخ سبزدي خوتين بخرا خالي دافيد انكي شكا جبوغو أما شايخ سبيرك أثيروتلي رابط أتكي هابونو هزدا أسكوشي الوسيط أثنكون تاها يستشي تدب أمر بوغو إنسا وطني الله لا مطلوب طريقة كنوخ طوري طول دليل شاره جيوشي شرخو زمي مثل نقطة بوغيزاز نخيها بيجوني حتى أزدى قليب دنيا عاشق ثلا أورق سوق أهل سنة تثل عارفون زوق علم جيد شلا إزوك اللسان أدب جيمة ثلا ديد أسترس ديني رطلا هالوالي زبي العدي خديزي حلق بيجونيجي خوجيت أقبوكونا رحمن استخون رطلا رالغو صدق وقيني ويلان ريثي فيه هزلخون هابي زيلان هنا رعيجونيجي قاسكي بوكونا قوم الدا تشبه هابورا إنسان هزوك إن الدارك إزبجولا روتلون هيلجي ريخصون عطار مجلس عرشال ديش وزيعان نورات كواغولا نكوتلات صد عدينة أدرج دونيب طوغو حازرونا البركة تصولا كي عريق صنيقي خبره إنال هطائفة يثول دي خيرتي حلقو صدقتني جوجح شوانيقي شيبو أرغل هجوهي قانيركي روتلي كارا عشيق عيب الدسا عقابوك ونيلن بوكونا أبي الله استيتلو رب حب الأولياء حسد زعايب شاكي بخائني الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا قصدي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي الدخاد وبدهب شكرها بزين شوارب دالا يثلو بسين الدثلون باهت أدعنا بمعدار سيزين مقصود بوغيل جوهر بخيزي داغستان قثر قطب الأولياء
قلب راحة الله بجعل بخلال حضور جمعية كونها بالكلام كير عاطف الله عين بازشواني علم الله دون حق خزينة خازي فرح الله أسقوي كاني أهل سلوك سلو موجال بصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال رسول بستان الإقليم ورغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل داس رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءة المجلس نور بغرى غاسكم وقلنا أحول ركات أمة شؤغت أدب قراو أهيا سنائي بهجم قريو إسو طريقة الحق ثراز حكم دخل الله ديوانها بزي دين الإسلام شو أصل صنرال إرشادات أهل دثم الرقوع إجازة يشكل دخل بكين كي نزدق الله روح زو إمين دور إذنو قهج شيخ أساسا شيطان قودان دخيت أسابي شلا دور خاتيت للإنشب إجازة يلدي لما قيت للرو عقل بقلاز دوس قابل هوات الفرت جسي في سائر شدف اختيار شليب أمر دور هجوغو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن شول طريق صديق رسول مقام غوص صول وقر مرشد صول صبر أيوبين ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات نور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منير وهو قرن يشول هيقيل الدتلب جواب الضغار جاهل عالم سلب علم بطلا بسنها باللدي إشكبر خليب راعوا معنا يزدان خنت الله روح عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواص زقوقا قاتل الأستار قاتل وخجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أن يسكوني إخوات نحل معروق شباز شكايات هبول وهد الأمة أدم دور تونيزي عاجز ثانيقي زيارة خشي بطل بقوع رتلي سيك أنا عانت أعون بأدب تأسسوها من دير خطايا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي
الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين وليس ترى مثل طه في الورى بشرا خير من فوق السماء سرى طاهر الأخلاق والشيم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي أيها المشتاق لا تنمي هذه أنوار ذي سلمي عن قريب أنت في الحرم عند خير العرب والعجم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله لم تزلي لك تهدى ما دعاك ولي مع تسليمي من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ليس كالمختار في البشر فهو ملء السمع والبصر نوره كالشمس والقمر أنقذ الدنيا من الظلم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل
القمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان في كل شيء قال
قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بيان قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما لا يصفه لساني هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان وإذا السماء تشققت من هول ما وعد الإله بآخر الأزمان والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نصفت أمام عياني وتفاجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن والكل من بعد الممات مردهم نحو الإله الواحد ديان الحمد لله الحمد هبوناني طلقما حميدا شرخت رشتوني رب العالمين سنها بدال سماوي يبلط فوت أدرشتوني الرحمن الرحيم حلي هبوني قرح رحمن سوي رحمة الطليب إياك نعبد عبادة دوي كربقيها بيان هارجاناني دوي حاجات بالي ودنقي وقلال رحمنا سجواد يهبولي اهدنا بترهان جتوري تيان بترب نخدقي طلب هبوني دون هدي وقلا رحمة ديجوان رحمة نخدى مطوي توليب وريبو سيمشكي كاكي لبدولا بنهجل رسارة بطبطولارين وريمونغو كوغي هبدوني الله هانبغو هبجتون مقوقونين بيكي زيرو تلقاب سورة رب مصرو إثلحي سبهابو ريتي تدراي قوته القلب أقبو خيلبتشو شوحن ويثونا قوت سيبتشي زبي منجاني ويقولي وراتو قنداثو حسابها بنهاري دوسا من نبي دوسا خيب الثليق وقرب رسول فكرها بنويقاتا ما خب بصنو حدودا قلقبان بصنو وقيدا شرخالدا جيبولي برخ جيبيكا ومراحة الضات لجول بمخاف منك
karnak Rasul kalhi khigisay Radalt adi wa khun haltu de indal Mahsharal de khokun univsigisay Haltu da sevechun habul mekhat Haltu jawab tezi kul bisigisay Habura gibachun roko unago Monahal rachule sirat kochunge Duygo sharabutul shatre khulago Sadira bigithe amal salil Changi ur qalbu bi miskin dudatat مقروط شرط دا طالب ابدودا چنگی جواب دودا سنبوسي ديت أبلح تو يثو بيكي لبدودا بيتر أحول بأوه هنجيقو أحي ناخا أحندوي فايدا كيلارو متر بوني خوک شب بچینا دور بیت ارالدی آهن احم بشایب و حرب حکیل رحمن استرعون برح الهبيزي استغفر الله توبوكي هبي أبوشين الدسارك جيفش مثول شيطان الخلدان عمر يان عذر باشنك ثايبت إلها نسدا عمل كشتانيجي منتوبوجين أساسوها إلى نهار بيشسدا ورثون دوسا درقو أعزاء كويش الأعمال زدا كوتسا يلدسان كويش الأعمال زدا روح ثرب شيخ كوي غيزدو يقو زحمة لبين فيك ألاز داهقون هبي تربية مفصل دا بوجوغي هالغ ثوليين حين قربك ألداكو ميكاثيشي عنجيكو حدوري تخطي زيقورين محشر ألد شفيع حاجة ثوليين أحيطامي مسكين أهل الله هزدي محشر الدا شفيع حاجة لوين أحيطامي مسكين أهل الله هزدي سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي وربي العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصف الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذل لديكم وعيد
فوزي بكم وراحت روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام سلام كمسك الختام عليكم أحبابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام مناها عميرة وعبادتها دوديروت لبوغ وصبيشا سلاغ دخيزي يراتش وجعوني وقين وسيلة رشتادي يا حبيب الله حرام الدبوغ بعشق سنشوغو سفر بو خشانين دور مدين الدي دير آدبت يالدات أساقي شهون هاوي حبيب قابل فقير ومسكين أقودون الألدا درهم يربخون هداية نور كراندي شجيب فركن خلفاء أسقو سانيقي إزمن شق خديزي هنرقي عجيب علوخان بعمر عخودا أراو علم صالو ليش نختا خود أراو دور وارس زبازل أمر طوبليو أها قرح الهابي حشار وديدا حسادا زجور زشق ربراك رحمن سدي أحس خابيلان هزداقي ديداقيت أساقي ثبون طريت ين أحي يا حبيب الله دور شفاعة الديك وثنرا شرال شرقوري توقي يا رسول الله رحمة ثنويت أرى وخلقات الله هدي هويد قعاك الله دور إرسي لزود دور محرب بكي دلري سنقون ريل رخايا الله برازداد ساشي بليب دور موسى الله يالدانك بخداو شمسون شاف الله رب شخل فايد شيب دوسات أدحث رب حراما شورات أسكيني تشجوغو ميخون طولب كوز مجاني وخدار ومدينة يسول أدبها بزيقي هنرقو عجو الجانات الآخر لك أكوازي شدال شكوها بزيقي ثنقوباتي جو شيع قلوب بلز فايدة بوسوليب مسجد النبوي مهمل قوتنا مغرب مشرق الدي شرب دور فايز شلار بركات وكيعي لريش عشقني كرسك وغارب دور باقول النور بسيرتك خايت بكل بهجو بكيت قومة قبلها بوليب قصار بأهو يثشك نريكني شفاعة هريزي دور حبيب سوق حسبت قن شرازيش عزابي الله يسول روز بيكون معود إنك أرال عيون زدرو خلت أساء نقيقي أدي خاريات في سفر بوكيني سبب القريق ونمردت أبقي قرآن حادث صدا بسن باجرال شابو الجنات الرخل بسرال أبو بكر صديق عمر الفاروق سلام نوجت لورال نشكوشن توقي نجر بركة الديك التقها بوليل الفقير نجر حلق باله بيشاس الرسول ست أغروسي جوني أساتو هايلا نهارك يسكو عسيان في سقويات الله أنت ثروق الليج سقويات مختار دخيش رقين درقوه دلا
صاصفها بدارويان هرارب أحيبي يا صاحب الهار بطول بشنا ثلخ تلقنا رجل نشقات الرخيز مهدي ويشيان يا مظهر الإسلام فتيح البلدان دوساقي بياحي أوارا قصدي أنسى زرق أصحاب جنب وقراب جنات البقيع صفتها براب رسول الله أصل رقاة الله هلقي جاني الروق قدر سيكراب قرآن سال الله قوزمو يتشارا وزنورين عثمان عفان الولاد اسكيبات أكورب بقع بكراد بخوقي جوجح مؤمن زابزدا الله باقعات الحمد هارون يزور خير أجار الزائرين زيارة قبول بركة قشون بشبشين تيزي توفيقها بقي وحشي يا سجورة عجيقي وصول أحودات لقاية قشار وأسد سيد شهداء حمزات البرهات أحد بكرازي رزقي تلتعقي قرآن حادث صدى حفوقي قدون قلوش قصانة قشيقي قعود خباقي عداش مردقي طبان أهل ما دها لخرشتنا براب أغدون للدات ستيبي تراوى أسائيه جر بركة كرام بركة الله بنرجال الهضال عيشة بالإمام دوساقي قبول أمين الله الله أمين يا الله أمين الله الله أمين يا الله أمين الله الله أمين يا الله قبلها بالله أحارب مولد خير وحبيب صوبت روتيدا فاطمة تقنا بدربوكيني عائشة ثنا بوسط أميزي تدويجيزي أبو بيتشاس راسون سوچاقو قوياتا بدرگي أوتون وصديقا إلى خير يا حبيب وشراه دخشنا دومالاكومات جيوجاني وثوهيني فربان بوغيشان فاطمة يقنا نوزيق قاتين مجاني وثوهيني فربان هجيلا دودك خالدك حبيب قوريلا بيتر أوتو زحمة رسول قيلا حبيزي سخنا عزرائيل سول جانبي إنجي دوستا سانيچون جانبي إنجي دوستا سانيچون أخي قوسيني بيچستحيقون حبيبا سيقنا فاطمتي لا أبشر دور ودرياس عيسينا وقرقر هو شوقين إمني ثقي ما كما دين الله بجوي خيجي ما كما دين الله بجوي خيجي بيخي زير اطلقات صهبوغو جيوجاني وثوهي زي فرما بوغيشان جيوجاني وثوهي زي فرما بوغيشان هلي خاهب دياس دوما لكومات عدد رقوي كدا قوشيجيو عدد رقوي كدا قوشيجيو شوغو رقو ساقوتي وثوهيجيو والبعد زارو ثمرتشوني ثمر بيستهرون والبرتشوني خزبي من خولي وخوب العصولي
زنبي جنتولي دومالك الموت بيشانتي رقوي رزيوغو السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام يا ملاكمات دي روح بوسيزيش مودي خواجارا دوي بوت لناني روح كي بوسيلا دوي بوت لجوني زيارتاتي دي هدو جبرائيل كي بخوتارا هدي قرقدولاك يا القروكون هدي قرقدولاك يا القروكون وجودت شميلة جبرائيل ملاك السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام هدو جبرائيل فانا يبدو نلتوها المؤنيثو أسقوات لاريوها الموكونيش بيتسو جبرائيل دي بوغي روخيل دي الله استسابو جبتاني ميتلوغو أجنجي رهرهروغو الجنال داروغي الحرو عزابي الجنال داروغي الحرو عزابي رالله شروغو متشياثوق أطلقو زلصورا الملائك زابي مخلهار ورغو متشياثوق إبقرو جبرائيل دي بوغي روخي دير أمة تسلسي روخي شبوغي دير البوغي دير أمة بوغو عقوبة قريشي بكيل آمون عقوبة قريشي بكيل آمون سيرة سلطو دارتي آمون منقدور أمتك تسيري تشوغو صغيرو صوازي الجنه شيلا هنجي إذنو بوغود بروح بوسيزي سيجيت أدثوهنا دومالكومات كارن بروح شدات شايقي أبون كيرلت إريتنا رسعودانا هادي عن ساقيش خادر أمة كاثول تسروح بسليب يا ملك الموت دير أمة تلدسا روح ثطوعثي ابتديش ليلة يا دير بيت إرهان رسول فاشمنا بشيطان بو خراب شيطان ثنختا وريك ودوغي رسول فاشمنا بشيطان بو خراب شيطان ثنختا وريك ودوغي سوسردو يتفات إيما تبصني قنويك أنا حسن قنو حسيني دا هرطليت لي جنويك أنا إيمن تسوي واجانا شيت لي جولي فاتيمة قاسر زمن سردوين متر رزمن قبوغين رزمن ثوع خادو صادر روح بوسيزي بوغين قونو تشوريش دبيجي ريت التشوريش خباتي قادي رسول رخاتان قاچن حدر قويكا هيدين سيبيجيت أمون فاطمة يرجاني لا حسن قن حسيني دا هرطلي قوياتاني لا انتو لببك اجيجو حلخ
خيسون بوغو چرخول سارق اون ببوغو أرهب بوغي بهين الراقة أما حسن قن حسين ررچي زاري زيك ويچو كارن ديه لقيقانا خوشن ررچي زارونا وقا حسن وحسين نجئي من أحيزي مجقيتا ثوريقي قلعا يا ثوريقي شا حجرا دوقيقي أنوج خابديقي رخانوج مجقيتا ثراني لا قلعا يا ثرشاني لا حجرا دوقي أني لا خابديري ثاني لا خابدواتاني لا علي قل هو الله وقد دام تادي رقويقي منويثا أحسيرت أنا بابي قريع وقو سيقي سبيث بوقي ختم سيدي للقرآن تدق قالت لكون علي تادي وقانا خيخلي هابون في ملقو رقويجي قوقانا ما حثه إثي شب شدة الهرز شب شاي زيد قاري عرق قلهو يلدا وقرب سويد أحلاري ودور قوي أحانين علي قاري سختنا فاتمتي قوالهون مدر قوي أحنا سوها علي متأسى دي قطع بوغو قج علي قو علي تنقوت يخيني زمان شنبوغو علي بيت إرهانا حكمو شنبوغو تادي علي حبيب الله خو خدو وحي قريش دونارين شيد سدودا بسراب هبي سراب شدودا نوثي سرئي من سيد سلطان سوي وجانا قاجان حضور يكايان من سلطانا خعالي محكيه إنها بلا سفر قجيلا نسر قاسو أهلو عرصن بوغي لنكزي روزماقي خيخ بيعالي خطباقي قوق وقوهابي روزمان بانخادو علي دوسا يقي زيكولين دوسا قو شوري علي دوسا قو يقي علي باقي عاشل راتلدا الجان الأهلو يلدا أدي وخانا علي روزمان الدي قوقانا شاخو لاغو بير لاغون أهدي لاغو كيرنغون كودوري عيش القيتون سيال قرد القيريتون هيثل عيسين الثيمال هيثل برزل كان ثابي ثيمال زدي أسكوري ثيمال قنروك آيلان أولا خلديريتانا نجرى سندين أبون صداه بمي خلداسا أولا خلدا قيروكون روقوريت أدروسانا بيثل برزل كان سابي يقول لي جنياتنا شوكل خيري إبيل بابا يلنا أبونا إبيل نزي قردانا يا كاثل إبيل يا شور إبيل كي الغوري كيرانا مجقيت الدي جانيري وخد دامن تادي وساد دار قوي كاساليه جبابا شبك رب إبلاسي بعلي دا أبو ليب أبو بكر دارعون صدق أبو بكر خادو ويسانا عودي لقو صحابا الخادر راجانا خنتنتو ينياتنا حبيب صلفات إيمات واسيات الدارقون قوتيت بيزهابون جنسا قوشور قاجان باقي سلرات للدا ما در برزل كنثيان درهانا سلبوت آيان
مادر خيري يو إيمين درغو يا سنة يهانا مختار صلخة بثانا خيري الخير الرجون يا شنا أنا حبيبس جني درغو برزل كانتي ويدن هالي كونيش ويدن هالي قوشوليش يهدا دادن تادي سيما لزدي أسكوي شيرق هيج برقب درك غولارو درقاري سيش بدرياس شيمون فشمن قويقي صدا هبمي خلداسان هلقي هانير راجونين بيت إرهانا سلقادار سيدي قوت آدي شولين دون قارد هيج دادا قارد قوتانا عالي دون فشمن هيج دادا فشمن قوتانا ثيمال حبيبة سل زهرائيل خوبا ثبرك أغولاريب حسبها بخامسكين درقو شرخا ثلدوسا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كينا زوغورك التي أهرازي هويزين رجال والله رسول قرحني في قشفزي شرعثون خصوني زي سقبخوني في حلط زين حبيب خيزوني خالق تاساثهنين هارون آرام نهال شريط طلبها بزين تاجر خون القياد رخرغة ركيني أستغفر الله تبو تنا الله نجسا تيان أمروها برا كين القوقيت بشتبي هاري لا رابط إرهان أساسوها نجدا دور شرعاثو حكم بي حقيثو للعملات منصوك إن ثانيقي ثالار البن خدني زكثيثون بعد الهري هاروشين المنهال هابورام عمل بيخون عذابوك إن ثانيقي عسي ثاني دودينيش قرح الله نجدا كاكو زعيف تلارو زكا سحطو بيت إلا تدرق الحقوق زول حسابات سدها بلا حرم مطلع بطخ نفس تلارو تابو يلا دادا إرفون دودي روسون ركينا هرسي ما جبتون جحت إبليس نخجلا جحت يها ومرخون هاري لا دودي أمان هدايات ألمهون أها يستي أحلا حق دور رسول استي صلاة عمر بيت إله سنة كل بصون كراهة برخلا كاملة بإيمان قشون إسلام قدوها بلا قدمونا وزدخون خوال قوها بلا رو خالل فكره چوغو چوبو رقتل رو يا ربي نجر الله أحبو دخون أحمد الأمة شيء أرغل بها هبيان بلاها التصرصون أدي رحمة ريشان أهروح شعلا
قرحل تيكونها بيان حب أخي زمن أشول زعيفاني جروحات جوجا حاشوت صدسا صلدو سابت إرهاد دور صبا شوعت إشي عرخي هيجي بوغيشول هالمغ هيجي رقاشول قواري شيطا سابوسي توغو مؤمن زبازول ريك إشي إيمان جيتون الله منان أحولي حوك القوت إزتوغي أحمد مدد شولي درجة بقريتلون احبسوا لي ساعتات سعادتنا سيبها بي طابو يا شوره قال قواردها روغي الله آخر زمان يشوط علامات تنبوغين فهو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام يا ربي نيجر الله أحب قدود خون أحمد الأمة تشيع أرغل بها هبيانا بلاها التاسن رسونا تادي رحمات الريشان أهل روحا شعولا قرح لسيكون هبيانا عب آخر زمان شولا زعيف لنيشر روحال جوجا حاشون سيداسا صندو سابت إرهانا دور صبا شول عاتيشي عرقي هيجي ببوغي شول هالمغ هيجي روقا شول خواري شيتا سنبوسي طلقو مؤمن سابازولا بك إيمان جيتون الله منان أحولي حوك القوتي زيتوغي أحمد قندان ديشولي درجة بقريتون روح بوصولي ساعتاش سعادتنا سبها بي توبو يا شول راهقان خواردها روغي الله آخر زمان يا شول علامة تنبوغين توبو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام الله رسول هاولا بصردو حال باچونو بوگين راجع برتاتي هو جندت هاوراب رابع الأوال تادعون تنبوغين تادرا خايا تولغرو سوازو سيد هاورو سردي دامات لشون نتلجلارو ملايك زابازول أوفل روجل أوفل هارولل قاصر سابك هورخ سول ومجلس قادول بأهله هانرجيرو جنهل ريك جونيجل هسول آدا بلدا
حرمت الداشون حبيب رازي ثاني هوجي واجوني هسوا أصحاب زابي اللي روحاني حبيب سويت أموت أدراجوني أدعانا والله بالله نفيدا حضور الدار خسيه وهسو حبيب ناقه الراجاني نيشلال دو روخ القون شوق الدا أحن أزمابي هسو سيارازول سورو شوارين سونو دراك أغونو چليل هم مجلس الدا هسو سونات تارو منكر الأمل هاوبو هابو نواجه هم مجلس الدا متر محشار الدا دوبهر سلدا قاري يارا طادي قاي هسو كوثرات لو فيدك وثورس في داهلنا أحد وينيجي روح الله برخشون شرخ الله قروحون حبيب رخصول الثول لاقيقنا تشوقي حبرك دوادا حيقود خلق ثقنيشو هوت سنو أحوليس حالي كاكيتي تالله رسول الله نجدو قربان قابل هاري هنجي نجدو رهالوحو صلاة بيت واتساب هوتها يسدي ألقو على مكي رحمة نوغيو صلاة سلامتي أورا قاستا هسو أهلو يلدا أصحاب بزدا صلاة مكي أورا قاستا هسو أهلو يلدا أصحاب بزدا عالم جندي الله بجار ورسول وخزي هاويزي هارنياتال آدم ويجين البي نور الرجال كيني ويجار والي هاري فكرابي وهب الأمينة الأره سقاطي من واجن بيتيني دندخن روغين خير الله المغزبي هل أصحاب زابي صدق راچون واجا يا رسول الله دور معجزات زول تاريخ گيتالون إيمان شواتيزي دندخن روغين صديق أبو بكر قراني ساقون واجايا نهار الله يا رسول الله دور مولد گيتالون كورما چوچيزي كيدا دايشليلان ورقم روغينيش خطاب الواسع عمر فاروق سويقون واجايا نهار الله يا رسول الله دودا sana rohiyat munhaviyat بتنها بزنيش دندتون روغل دروغو خيري ودورت عفان
العثمان كعيسى قنواجا يا رسول الله خيبرات الكاو كويرات الهارا دوت ساقوز الفقار كودو بيتورا أبو طالب الواس عالي صدقكم واجا يا نهار الله يا رسول الله درغو يا سبات الليل براز النور خيري يا زهرائيل حسرة الحمال حسن قيم حسين وقار الوصال القيك وشون توقي يا رسول الله دور حد شرطو جوارا خنچولل دور دين الله صدرك أنتارال طلحة خليل الله دوزو بايقي القيك وشنو توقي يا رسول الله دور مولد صاليزي دانا دي ترازو حلقة يلا دهرتو منوك إنيلام دوت ساقو أبو راب دور راعي خدال خوشكل ديخك شراو يا رسول الله دوت ساقو أبو راب دور راعي خدال خوشكل ديخك شراو يا رسول الله زودي بوجب صاريكون صبرش تاجي يا الله صار بيتنا وتهديت ألقو حوا إجازة دنيا تصور بوصو سكوت ومال دبوجب تلقو راسحان عميراب صلاة كيتي يا ربي ركتت تشور بيريكون شبوز دا كورت بالريكون كيناب قوسا سوريكون سلام گیشه یا رحمان روح کو بوگب غدری کن غد اودات مخری کن تبی جراب فکری کن رشته گیتا ده رحمت مروت اوراب عیری کن عروت اوراب خیری کن خریدات لی بینری کن رشته گیتا ده برکت اخباج این دال صدلعان زروی که دال عزدلعان عدد حسروت اللارب حسول تايقي درجات بوجون اوني بحنجري كون حنشي دا كورت بالري كون كورت باز دا حولي ريكون حولي الله راسري كون راتلال دا بيجان شيناب بوجون اوني بروح ريكون رسول قون اهلو يلدا الله تيقي دور سلام انتلال غوزو بالطورال ملايك سابريكون ملايك سابازها لب دائما بتسبيح ريكون تسبيح عزو خيرياب سبحان الله غيريكون رسول قون أهلو يلدا الله تيجي دور سلام الجاريكون صاريكون سرعادين عمريكون توبا أبو ربوتو توقو عتل كاريكون ركت الجدو عريكون عروقات رابيريكون رسول قون أهلو يلدا الله تيجي دور سلام حرور عنال دندقان براق الغول تراچون وزرار السان بازو سردالگی قویل ریکون قویل سرداز دا جانیر صح
tahtaminu tarikun Rasulgun ahlu yalda Allah tegi dur salam Halk aladadin maşarallah duru ilçi zabirikun Ezdat adakay haburab tolgo duru kalamrikun Kinabogodan de karab Kur'ana şulu harfrikun Rasulgunu ahlu yalada Allah'a tegi dur salam Harf alada harakari يكون حرك معنا ريكون معنا قربت اكريكون تكل دار عيريكون اكل دند هارورا لهل علماء الريكون رسولكم اهل يلدا الله تيجي در سلام علماء از احراب الله درگو سرریکون قلدی سروح اینعان از تسربحو کلریکون حدثو رببال تتریکون و بقرب قالیریکون رسولگون اهلو یلدا الله تیگی در سلام دوزو قرالتا خلط سالون و توقو شارا و عالم ريكون عالم سطوي تراو طلقو جاهل وريكون هلكي نازل قو قرالة درو دار جابريكون رسولكون أهلو يلدا الله تيجي در سلام درزت كوريفشي نبجو جندي علو بجراو على شوق سرو دور حبيبا سعلو هسل نختار جراو حلقت وبه زعلو عمل هجيب قومي لان قارد هاروق الله هدايتها شموخال عاتد هاريه بيت إرهان طريقتها شتني جهريت ونشريس تشونتي زمانا شول بالهال دوت سات أدهري شاقي تلقو مؤمن زبازه دينا شري الهابي دودني جعاقر شولب عملاتي توفيق تلون توبة الناس وحشول أهل شنصير زاري إرشاداتي قوة لون مقام سكينارون نيجر أستار زبازه الله دوسار مروتي إرشاداتي قوة لون مقام سكينارون نيجر أستار زبازه الله دوسار مروتي جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء جزيل قل يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعد فاعف عني كل ذنب
ذنب واصفحي صافح الجميل. كيف حالي يا إلهي ليس لي خير الأعمال سوء أعمالي كثير زاد طاعاتي قليل. عفني من كل داء واقضي عني حاجاتي. إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل. قل لناري يا أبرودي يا ربي في حقك ما قلت. قل يا نار كوني أنت في حق الخليل. أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور. أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل. ربي هب لي كنز فضلي أنت وهاب كريم. أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل. هب لنا ملكا كبيرا نجينا ممن نخاف. ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل. أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح. أنت يا صديق راسي تب إلى المولى الجليل. جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل. مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل. مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. مرحبا شيخ شراب ربيع الأول رسولون الالدي وچارب شارو بچارب باتایگی برکت رحمت کن. حبیبو تشیناز قدو حبیزه دیناشو اهلیت مجلس الگیتون. مولد الأحول بحرمتی يموت. حلق عرب تبارو مؤمن زبازو مسكين فقير سه هرزا يلقويا. قدوها المغزبي تصدركم تحقي زنعدين عدو شول موت. علي لازده هطلب رتل محبات روحاني يبحلات إهاب الموت. صار برسين أو حبيبي عمر السيزي رجابو سربابي بسم الله خزين. بركة رحمتك أصوات نوغيو هست صلاة بيتون صحبة حبيزين. صلاة بيت أراسي شفاعة شوليو شافعه وقتلو طلب حبيزين. توقو عالماتو أمين جيتداو أماني لن أحوم حلون هارزين.
Harun vaç arase kumek harzayav Rasulas ta kveral serekun çezin Serekur al kveral nakeç alarev Nitler got ahalgun khurkhen habizin Esunur aniyab zataldat sere Hudur al da geçun faiz bosizin Halk araba kutsalda ma'iyat habud Ma'naviyat suhbat kamil habizin Kamalat altok av hadil umami Majlis peret sintize asko ahizin Allah'as halqa khe rahmatun turav Muqimu sunnati dalilun koizin Dalilun jibkurav meqsa kullarev Sahibu wasilat sevet amizin Seve jivit amural fashmatullarev Shafi'gun rukine jigar baqizin Aljanal urqarav sahibul buraq Sidratal deshwarav mirajatul kham Jenalgini insaz devit arav rasul Ro khalil qoti dal nishqabul hari Yabi chasul awarag ummat khiri ya habib Haqo lebhe chonijer nizam alda khadize Zamana kweştun kedal kufru emeltun kedal Kinab gochul fatluhun çara qodum kumrugo Çolo kabat sadashe sobat idav Allahas Afu habun techoni roche zebak gohecho Hebra hamugi nije Rahman asu sheyakhe Shibni gidalil hecho Durmun ajat guroni Dinatul qadaru hechel Qulub al-ratanigin Qabul habe ya Allah Aharabni jer mawlid حلال حرام جبراب طعام بطالانيجي قصات لها بترهام هدان اجرازي هجين منوط لندان دلحراو دينا لوات سياتسازي درغو شفاعت ازو شزا بحبيبودا حساب سؤال حبيزه عراس الدير اچindal نچون حقون نشتوگه حقا رسول ازوخام آخر زمان الدکون زنو بلطی کرانیش زبانیات الرجون بسرا حریز توگه توبو یتلک و حلاب اهلو نجرو گونیگی جوجا حثو صداسا صوني دوتسا أوان الله غفور الرحيم حبيب استاد صدقي تعدو بلا حلدسا أمات خسار خياكو خاص كورت توي خالق خلق بجرا وبيت إرهام أهل بيتسوك أخازي كلمات نجيب تراو آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببيت إرهام الله منتصاتلها تلقو خطا يالسا
خلق ثوقو خيرياو دور حبيبا سعلو حق بشاياش مشاراو لازاديري دهورتلو هاويدونجي بيت إرهان هبدورغو فضلو شداو يا درمونا هزدا سار وفرانكو دي يا الله أحبو قودو دخون دور زعيفة وعبد السوء عسيان فيسقو شكني فقرك اتلانا قبوسون رياس معات اللسا وتصدوتون هويا يا درعاما للدسا رحمة الله كل شلو رحمة دودي هار الله هدايات حصوها بحول قوة قدس يا قوي يا عزيز قبولها بون تتوبو تقصير كارا وغسو يا خلقا كل شلو خزائنا زو مالك منقوري ووهب هجين جوبو قوت لي هرارب هريلا مشارو مخلوقاتا شو رزاق رزقي شونها بنيجي حبيبا سو شفاعات يا مجيب دعوات استجيب دعانا يا رحيم المذنبين شورني جير مناهال يا مقيل العصرات رتسني جير خطابي يا هادي المذلين كانت إزاري حقا يا مصابي بالأصحاب رقزار سببا يا مقالب القلوب تنراك زتلما يا باعث الأنبياء اهدنا بالمرشدين يا مفاتيح الأبواب راهق صوبا شوفو يا بسيط اليدين بالشين جي يا رحمة يا صاحب المواهب هارب جيت مشايا يا رفيع درجات شزاري ما قمل يا ولي الأولياء راتشدور حضرة الليل يا ربي صل على خلق شوخي رياستا خدم أهل البيت الله أصحاب زابي قن صداق سينجي خالا فونازدا خدم صالا فونازدا خاسكونيش تو ريتولل نيجر أستار زبازداب سينجي خالا فونازدا خدم صالا فونازدا خاسكونيش تو ريتولل نيجر أستار زبازداب قساوت برها رب ديرك چوريزي چو خيزا بحبيب دور فايزا تلوثلم سليك الأخلاق ازدادون روحون تليزي رايت اها چرخال دا شرع تلرقصا شامل إيمان مسول دولة تلداسا درغو أمتا تلوتو فقر هوغين فيسقوني فقط أسر تعيني تدير رك أوليجي نور المعرفة مشايخ زبازو أدب وكويزي الله دوت سامن تلينجكي نزداغو كامل باعتقاد رزقي تنهاغون هيزو نظرة تلدانيج دائم هاري نفسو أمارة تذكر ديرو سارو كانت إزاري الله حقيقة تولدي حق بنقطة جيزي هنر عولار عونو يا تورق صدرو في بيت إرهان روح البن بيكي
دل بقباكي يودي انتي زرقون روغل نيجي دا قرحة نكو بسيجي انزو بوروتين دل متبيكي يلدا سامحروم هاروغي هابون باجارو لبتاعتكي هيجين تساكلوها غفور غفور وديدا دور لغوك إن الدرزي أو فقير رزوان الأكبر كن وخيزا ومتي خلقت خيري يودر حبيب صل أمة الدغرتي غفران عيلة علامة سلطان أوارقواتي رزوان الأكبر نيهبقي عمبوغو جلقون عدر شار القسم كولارب قوم طلب هابوني الجيرة تولل هيزوغون بوخيكون صحبة هابوني هداية النور ريك إتلي شولب عدينم قوم هيجب قوبة جونجيجي قوسم كارب أهلو ريج أدهابيجي رحمن سلطو بلطاتون شخاجي قلداري تونجي كن آخر شاجي آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبولها بالله أحرب مولي gibi tarikun tubriştagi ya Allah tabirtina ve tahdi tulgu hava icadi dünya tura botu tokotoma da bugir tulgu rasan imiran salat giti ya Rabbi rastati çubirikun çubuzdakun barikun kinavgosa sorikun salam giti يا رحمن روحكم بوجد غدركم غدوداتا مخركم تدبيجارا بخركم رشتاقيتا دي رحمن وروتورا عركم عروتورا بخيركم خريداتي بوركم رشتاقيتا دي بركة إخباتي دو تدعى تركيدا وعزدعا عدد حسرو تالاري بحصول تايقي درجة برج أوني حجركم حجدا كل باركم كل بداحو ليركم حليا ودر أسركم ركض دابي جشنا برج أوني روح لكم رسول الله يلدا الله تيجي دور صلاة أنت الغوزو بالصورة زبد هبولي دائما تسبيح ريكو تسبيح هذو خير يا سبحان الله كيريكو رسول الله ويلدا الله تيجي دور صلاة أجريكو تريكو ترعديتا عمركم طوبى أبو ربغتو طلقو عاتل كريكو ركتو جادو عريكم عروقا بيريكم رسول الله ويلدا الله تيجي دور صلاة حر العين دندقا برقا تيغاشون غزر روسا نبزو سردوغي قويوريكو قويو سرد زجاني سرطمينو توريكو رسول الله ويلدا الله تيجي دور صلاة خلقا دي مشارا دور الشيزة بيريكو هزة تلقاي هابورا طلقو دوركا لامريكو كينافكو دان دي قرا القرآن شو حفريكو رسول الله ويلدا الله تيجي دور صلاة حرفا حرك ريكون حركون مع ناركون معنا قارب تكريكون تكال دار عيريكون تكال داندي هارورا العلماء أوريكون رسول الله ويلدا الله تيجي دور صلاة علماء أحرم الله نوركو صاركون قلبي سروح إني عنه السرابحو كريكون حسكورا بدركون بخرابكا ليركون رسول الله ويلدا الله تيجي دور صلاة نصفرا تكالصالون تكتروعا نمركون علي
stovi tarau kolgo jahil auriku elkinaze وقالوا dur daraja birikun Rasulullah loyalda Allah tegi dur salam ya Rabbi bir Sinhabi Habiba sol Khalgiruhu inalma Haddatu salat salam Aldatu ya Rabbi rizqi khulqi Habiba sol Shafa'a habli jirma Li saldadan dikhara Shinaze amin Allah Ya Allah amin Allah Ya Allah amin Allah Ya Allah qabulha برسين azul سخوالو صبرو بوغيل عشيقو عقلو بوغيل حيرانو حلمو بوغيل أرقالو أهل الله زو سلطان سادات زوغي إمام أنبياء زوغي خان خلق شورى رسول الله قوات بوغيل حقارو حال بوغيل عاجسارو علمو بوغيل مقورو مكرو بوغيل زهيرو ظالم زابي فرقارو فقير زابي رخارو خنزاب زول نور سونيو سراج المنير بوغيو مناها زول درابي دنيا الالدي شوشارو شفاعة زول على ما خير شارو علمو قنكار وماتل أمات خير تارو أولياء زرخاس نقصا قوت الله الله سبحانه هاون هوايا الدي وجارو معراج الدي كي أحون أحمد لان ستارو حق صلاة بيت إيزي تلقو يلدان دلهزين طه يسوع روحاني أحزن مجلس البيت مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلام الله خلق خلقه خيريا نور حبيب أحمد دا يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق زدانا وبه ظهر الحق وبانا برسول الله يا رسول الله وقدوة
رأسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا، لا ندري كيف تطرقتم لرسول الله. شلت أيد بتماديها قد حفرت قبرا يحويها فيما قد رسمت هادينا ورسول الله ورسول الله. وقلوب أبدا لا تنسى، وقلوب أبدا لا تنسى من أصلحها فغدت ترسى سهما رمحا سيفا قوسا لرسول الله. يا غرب اعتبر بماضينا كم دسنا رؤوس عادينا وسنمضي اليوم كماضينا لرسول الله لرسول الله. يا غرب سيسطعكم نور قد أشرق فوق روابينا، لن يبقى الإسلام سجينا يا رسول الله يا رسول الله. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم
وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهين، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهين، والله جل جلاله صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاء بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين. أستغفر الله رحمن толгумуна ҳаздаса мудразиҳи чевшинат фиълу қавлу ялдаса дудасарак ғафурун каҫарак қалалдаса бахарав ҳиталдаса биҳарак квиралдаса мудразия бугурилди балахара бирдаса раизи ҳарамалди ҳитамучи ялдаса дудасарак ғафурун бичарав ҳукладаса дункишлиҳа булиста тадриқончи ялдаса. Амин Аллах я Аллах, амин Аллах я Аллах, амин Аллах я Аллах, قبول حبيبي إرهام. من تذكر جيران بذي سلام مزجت دم عن جرام مقلة بدم أم هبت ريح من تلقاء كاظمة أو مضى البرق في الظلماء من إظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما لعينيك إن قلت اكفو فهامة وما لقلبك إن قلت استفق يهم. أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لولا الهوى لم طرق دمعا على طلال ولا أرق تالي ذكر الباني والعالم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
بك خير الخلق كلهم وأثبت الوجد خط عبرتي وضنا مثل البهار على خديك والعنم نعم سارى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلم عادتك حالي لا سري بمستتير عن الوشاة ولا دائب منحسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما حلتني نصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في صمم إن اتهمت ناصح الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنظير الشيب والهرم ولا أعادت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم بك خير الخلق كله لو كنت إني ما أوقره كتمت سر بدلي منه بالكتم من لي براد جماح من غوايتها كما يراد جماح الخيل باللجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي شهوة النهم والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفتنه ينفطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاصرف هوى حذير أن توليه إن الهوى ما تولى يصمي أو يصم وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شباع فربما خماصات شر من التخم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أرقت أبواد تضلفي بطلها بيلدي حزر إخلاص كون حقيقة أبواد دود الله دائم صدقك رجعت يلدي رك الله هجو الله استسا إنسانكي حقول وعقل شعي حقيقي هجوغو تلقي هجوغو هابو عبادتات نتيجة ليش سيتيك أنا عن رطلتيك ونيف رطلتيك أنا عن الله رخ صليف
رخصي مثل الغفلة كتاعون دو حضور ملكات دو يجي شوليب دو سواد الأعظم شبه هقاني أهل سنة وقو حقا نخوراب حديثات أبو الله القروق آيان إزدسان وتأثي بدعبو قلال أبو بكر عمر عثمان علي الجنة ثرخ الجد بسراب خلفاء الجيل رسول الله راشدون الأبو صفات هبورال هزا نخري ثرى أصحاب زبيقي إذ المختار التابعين الجي أعلم الإسلامي هدى الأمات هالي أهل سنة نخري ثرزي وقاقو إمامجي إذ المذهبجي الله أستيئني بحقا نخبقو ابن خطو لزي عقبة ثلث عقدة الرجل أهل جيبوغو أميت الأزيان حديث بوغثول نسكو كيل وغلب يرى هجوني يرغي القوة الدور كدرت لزي كوميك هابو للجيه لدو أهلو دو خيارغني طول فوقها أزقي أما هيسونو لب كتما ثولاريب ثالز ما ثيجوني جندير غيارا جيغو شايا ثيجي سباثون كوليب سير سولو كثول أهلو ككراب الله لا يلدسا محروم خطولا مشايخ سبزدي خوتي بخراب خالي دافيد وكي شكا جبوغو أما شايخ سبيرك أثيروتلي بابيت أتكي هابون هزدا أسكوشي الوسيط أثنكون تاها يستشي تدب أمر بوغو إنسا وطني الله ثاي مطلو طريقة كنوخ طوري طول دليل چاره چيوچي چرخو زمي مثل نقطة بوغيزاز نخيها بيچوني حتى أزد قليب دني عاشق ثلا أورق سوق أهل سنة تثلل عارفون زوق علم جيد شلا إزوك اللسان أدب قيمة ثلا ديد أسترس ديني رطلا هالوالي زبي العدي خديزي حلق بيچونيجي خوجيت أقبكونا رحمن استخون رطلا رالغو صدق وقيني ويلان ريثي فيه هزلخون هابي زيلان هنا رعيچونيجي قسكي بكونا قوم الدا تشبه هبور إنسان هزوك إن الدارك إصبجولا روتلون هيلجي ريخصون عطار مجلس عشال ديش وزيعان نورات كواغولا نكوتلات صد عدين تادرش دونيب طوغو حازرونا البركة تصولا كي عريق صنيقي خبره إنال هطائفة يثول دي خيرتي حلقون صدقتني جوجع شوانيقي شيبو أرغل هجوهي قاني ركي روتلي كار عشيق عيب الدسا عقابوك ونيلن بوكون أبي الله استيت رب حب الأولياء حسد زعايب شاكي بخائني روتلي كار عشيق عيب الدسا عقابوك ونيلن
فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به قين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء
الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس البر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم قلتكم على العهد واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدتم
فرقان لعلكم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بريئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة نزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا مما تنبت الأرض والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون. فويل للذين يكتمون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا بها ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل
اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قال نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل وإن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل
في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أورق صلى الله عليه وسلم أبونا ديدا جبراء الملائكة حيث أبونا أي منشنا الحم ديد ستصالون باقين دال أمين أبيان خدوبجي أبونا هب أمين أبي كلا خراب كختيدا بيتشاج أي عدب جو علي أصحابسكي كرم الله وجهه أبو مغو أمين كلا الله سمهر عدب جو جندير لغسول دعاء يلدج ألم حديث بوغو أورغ صلى الله عليه وسلم جنسا دعاء هبو لوغي أمين أبو لوغي كيوغو دعاء يخلول عخالجي كولا أي أمين أبيجي دعاء كولا إن أبون هلو معنا قبول هبيان أبو رب كل هلو أورغ صلى الله عليه وسلم أبو بوغو جماعة هلدي إمامس الحمد أخيري سب آيات صلون باق خرط مخال نجوتسا أمين أبيلا هباك ألدا ملائك زبي هباك الملائك زبيجي أبو ليلا ملائك زباتسكي أبو ليلا أمين نابون ملائك زبازول أمين ألدا تصدق جندير أمين كارو تشيا سود سري هارون أرل منهلجي تشوري ليلا أخيري سب الحمد آيات صلون باق خرط مخال هب آيات قب الحمد أخيري سب آيات خا ولا الضالين أبرب أخيري سب آيات صلون باق يقول أمين أبيلا جنساقو كاكباليسكي إمام استناخو جسكي تنجي بعد ألف هيج أغوخا أمين أبرب هبراعي يخلو شباب حرف ريكون ملائك ويجوليلا هز دعاقي هبولا أي الله استهارو ليلا هو أمين أبرب تشيا سومو نهال شوري أبون جبريل ملائكة عليه السلام الحمد بصن أورق السوق صلى الله عليه وسلم رشت نخلور
صدق لب قويل دا أنت أزرق ملائك وك أن يجيبت سموك هبرش ترى قوي روزمان قبوجين باكي مكابوجو أبوه تيجي كيه بالنخل كي هبجو الحمدين الدرش ترى بيتسون الجروخ رمزل خان قيسرتسا قامبوجو عمر أصحاب السوق رضي الله عنه كغد جديد باتو لبوجو إنجيل دا هب أنتكو حرف فذا شين ذا خاجم ثا جنديت هج بسورة صلاة روشية سيلا الجام بقوله هب سورة جديدة إنجيل الدبات ولبهج أو نجورت إخل دا نجيبوجي شنبيخين أبول هب كغد عمر أصحاب رضي الله عنه أصحاب زبازت صلي دل كعب الوس أبيو أبو رو أصحاب رضي الله عنه أبو مجو يا أمير المؤمنين هب أنتكو حرف جديد هج سورة فاتحة الكتاب بقيلة أي الحم تنجي عمر أصحاب رضي الله عنه هب قان بيت مغول قسري قيب كغد أي عمر الجواب جيت صالون إسلام الدواج أنو قيصر إسلام الدخون جوجيلة تأدي عنه الله اسمه أورقست عليه السلام أبو مغو ديتسا محمد أورقست صلى الله عليه وسلم أمة تتلوم مغو أنقو حرف تتسبس حرف بوس هنيلة توراة السا كيه بلب إنجيل الدسا خبا بلب حرف زبور الدسا أنقا بلب حرف قرآن الدسا هل حرف الشالين أبو موسى عليه السلام سيقي دال الله اس أبو مغو آمين بوغوين هب أنقا حرف أبو روشيلا أنقا بغوت إخت صال روشي استريخونا أي صال روحادين وكونا تجي أورق صلى الله عليه وسلم أبو مغو أمين أنقو حرف بغو هب أبو روشي الله اس بالله زول أنقو تايبال دسات أونيلا وتسبسب إيمان تأسئين دسات أونيلا كي أبي الحراسات ميدان القيامة سب قويخ بوك ونب حين قيل دسجيت أونيلا خبا بلب سيرات باخونب زحمة يل دسجي قبل بعد الكوجوجا حلدا خود يل دسجي جندا الله رزي خيو أناسي دسم بيت هرب حديث هلدا بيت سنبوغو الحمد خط أتسبسب آيات الحمد لله رب العالمين تصل روشيلا هب الله سلغ الصلاة ما خليلا تأدي عنه الله أبو ليلا دير خيرات يلحا وتأدي عن يلحا دير نعمة الروج الدوية دنيا الدقي أخيرة الدقين أول كي بالآيات الرحمن الرحيم تصل رمخل الرحمن الرحيم تصل رمخل دير رحمة صوب قدوية دنيا الدقي أخيرة الدقي أبو ليلا بتئرن الله خدوسب آيات حباب لب آيات مالك يوم الدين تصل رمخل ليلا دير خلي توكلي دوية بوغو دنيا الدقي أخيرة الدقي أبو ليلا بتئرن الله خدوسب آيات إياك نعبد وإياك نستعين صلى رب ما خليلا دير كربق إكمك دوية دنيا الدقي أخيرة الدقي بوغوين أبو ليلا خدوسب آيات اهدنا الصراط المستقيم صلى رب ما خل دير هداية بوغو دوية دنيا الدقي أخيرة الدقي أبو ليلا بتئرن الله صراط الذين أنعمت عليهم صلى رب ما خليلا دير أورق السول بتقرن الله أبو بقو دير أورق السول شفاعة بقو دوية دنيا لدقي أخيرة الدقين أبن غير المغضوب عليهم صلى ما خليلا دير خيراتي واتأديان خلحا دوية بقو ديدي حقارتي أي تقرب دنيا لدقي أخيرة الدقي دنيا لدقي أخيرة الدقي الله استعقارتي بقيلة هدين أبو ليلة الله ديدي حقارتي بقيلة غير المغضوب عليهم صلى روشيس ولا الضالين أمن أخير سب آيات صلى رما خليلا دير خيراتي دير تأدي عنتي دير كودولي الحقي ديت صدور تصر خعلا أي خوزي هبيلا أشقياء أي قوسهر العدم الزغورتلا وقال سعداء أزدا أي بحيت لورا عدم الزغورتلا أورق صلى الله عليه وسلم تجي حديث بقو
جندير لغس الحمد أتسبسب آيات صلى مخل هوتشي صوت أتسبسب هوتشي ست أتسبسب زوبا ثورها براه ليلة الله سو عاد إدم عفو رحمة يلدلون رحمة يلدلون كيا بيلب آيات صلى مخل راه لك كيا بيلب زوبا لثلكو الله سو بركات مغفرة يلدلون خبا بيلب آيات صلى مخل راه لك خبا بيلب زوبا ثورها بي هوتشي سخيراتي وتأدي عن ثلاثلو خيراتي وتأدي عن ثلاثلو أنك قبل آيات صلى مخل راه الله أنك قبل زوبا الله ثورها بي هوتشي سليك أب حبيزي توفيق الدلون وكيش الدست أني الدلون شو أبي آيات صلى مخل راه الله شو أبي زوبا الله ثورها بي هوتشي سكينة بنيجي سليك الدلون وهداية الدلون أنت بلب آيات صلى مخل راه الله أنت بلب زوبا ثورها بي خيراتي أكثي الدلون أنت بلب أب أي أخيري سب آيات صلى مخل راه الله أنت بلب زوبا ثورها بي هوتشي إسلامي بدين الدجزة هوي الدلون ومقب نقطة كي الدست أنيلون الحمد صلى بقخ خدوب أمين أبدال هسيجي راه الله عرش ثورها بي جندير حبور الدعاء قبولها بي الدلون الله أسخيري دين الحوات صل نتلاقي الحمد لله الله استخنق وعمر النعمات النعمات هذه الشكر هبيزي كله خير دين الحوات صل شكر جهابيلا نية هبون ديت نية هبونا الله السعلون الله استي تخور النعمات هذه تخزي روج النعمات هذه ديت الحج أقول تخور النعمات هذه الشكر هبون خوي دجانب سو الحما صباي بخراب تيجي قانا عن عمرخا هل الحمل تصلي زي نتلاقي كنا زي توفيق يلاقي معنا قون حضور الدا هدينغو خيريال دين الخيات صل هل حضور الدا قد تصلي توفيق يلاقي هدينغو بيترن الله نتلاقي نعمات هالجريسقي عد إدجي هبيجي الله سعد إد هبونا عن هتلاقي الشكر هبيزي قد توفيق يلاقي هدينغو خيريال دين الخيات صل هل أسهر الدرج على الشين الشعي الله نتلاقي كنا زي زيارة كي قبول هبيجي راج إن صناعة كيج الأما عيش خيال دروجل هزوجي قبول هبيجي خهبورة بعدين الله سيدنا أزار درجة الجباخ نبيجي الله سيدنا خيريال دين الخيات صل هبورة بدعاء قبول هبيجي تو قابوك أمك وبكارون صاد هارزه ميزة بزوق قات صاد هارو لما خال كي عن هراني جهب صاد بان هيج إله تنجي تو كابورا وشوي خرما خالتز كابور شيء است أبوني لا هبين دوت صدعين هربت إرن الله استصاد بيجين أبون هز هرر بحدا قد صاد منيله هاد تنجي رقول روس سرما خال نتلت سهرر بدعاء شيء إن أبون أما كابور شيء سهرر بسراز وشان إن أبون قريد روج ما خال هز ده أبوني لا بيت إرن الله السبوت خلي لا بسور من شيء السهرات لتلق عينك كذي هز بحارو المخال بيت إرن الله كوني لعينك كون هزوق إيش بيت إرن الله استهجي ثيك نجود سهاري زي الله خلاري لهرر بشين بسرازوجو الله خيريال دين الخيات صل نتلكينا قرات هجي هبورة بدعاء يخلق الله نتلكينا زوق عينك كرا وشلونجوات هجي الله سيدنا قبول هبورة بشلونجوات هجي الله سيدنا هني تلج ونيجي أخيرا تلدا هب نتلي الجنة دا تلقي دنيا دا تلج اللهم آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم عجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سرابا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركب في السفينة
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية إن استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إن مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة عندها قوما قلنا يا ما وأما من آمن وعمل فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا هذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكن ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكما. آتوني زبر الحديد حتى إن قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاع أولياء إن كالذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لا يبغون عنها حل كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنجيك عند أمي علوق خبطة علم بجرسو رحمة بخزي بيتهنين صدق إلي قاسهزك أمت إشبيرو عندوليش بخزي راعزي هبق إرسو إنسان سنرات لدى ويجونجي وقون جندير قمولوت وانقو أحمق أو چيو الله استخون صهران الشيبان خير أورغنا تنجي زودو بخون همير جبوسون يا سان هالدون يادر الله الله بالشرب بترهن الصلاة جوك إنسايدا جوابي خول الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن
محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين
الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوج واعتدال خالو صلاة سلام أورا قصدي فيسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي إلدا خادو دهب شكرها بزين شوارم دالا يتلو بسين الدثلون بهت أدعنا بمعدار السيزين مقصود حبك لز جوهر بخيزين الله يكون هبل العين بزشواني علم الله دون حق الخزينة خازي فرح شولا أسلو كاني أهل سلوك شولا موجال بصور بسنها بنيجي شولا بركات كمال رسول بستان الإقليم ورغت أساؤنا مسكن بخدال مشايخ سبزوا الروز رياحين محل داس ثلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع حراءات مجلس نورت بغرا غاسقمون وقيلنا أحول ركات أمة شؤغت أدب قراو أهيا سنائبه جمهوريو فيسو طريقة الحقيقة ثراز حكم دخل الله زي دين الإسلام شو أصل صنرا مالرغو إجازة يشكل دخل بكين كي نزدق شلا روح زؤمين دور إذنو هيج شيخ أساسا شيطان قدن دخيت أسابي شلا دور خاتيك للإنجب إجازة يلدي بما قيت للرو عقل بقلاز دوسا قابل هوات أنفرت جسي في سائر شد في اختيار شوليب أمر دور هجوغو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن شول طريق صديق رسول مقام غوث رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبيل ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات النور ندل دبوغيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منيرجه وهو قرن يشول هيقيل الدتلب جواب الضغار جاهل عالم شلب علم بطلا بسنها باللدي إشكاب الخلب راعوا معنا يزدان قنت الله عقل كامل زين كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواص زقوقا قاتل أستار قاتل وكجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أن سيكوني إخوات جنس معروق شباز شكايات هبول وهد الأمة أدم دور تونسي عاجز خانقي زيارات أخلاقي بطل بوغو روتي سيك أنا عنت أعون بأدب أساسوها من دير خطا يلدا آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الأرض رجا وبست الجبال بسا أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب بينكم الموت وما أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم.
Duniyal uxrayalda xanşun havurav, xalqaşul Mustafa Rasulullah Zultaj, Risalat, Nubuvat, Kamilav insan, Ahmed Nijaytlurav, Ritstui Allah. Ritski Muhammad li haqqav bit irhan, Huquq alt urayzi ajizal Nijer, Afu rahmayashul ghafu girahun, Ghaflat al ghalat alt asatlunte. Ahayasi haqqab hurmat habizi, Halq ij'il Nijay adlu habugi, عدل اللي حقب أهل ثانيجي آخر زمان خدال بتشابي قنته بيت إرهن الله قرآن جريشتون قدرت أوك هبورا وسيد الأنام سماوية بلطفت أديجي تشاخون تقولغو علامة اللي بركة شارو شرك الدسان لغزال خسار هريزي خليق أسويت أرو بشير نظير وصور من خلق اللي نعمات بيتلزي وطلق خويت شارو قوي أمين سرس الأديان النسخ جهرون أخير الدشار وخليل الرحمن رسول از نفسيا أحلب قيل أمة أن أحلب نصير منصور مكة حرام جندي حلال جهبون حرمة الرقل أغلبو سراو سدرة المنتهى سيغت لنجتلون هبول خليق است أدي أحراو أهل كبائر الججاح الدسان جندير شفاعة القدر راقونيو شفاعت هبيان هران شينازي هبيزي الله إذن تلونتارو أدم أوارغاس جيوغي هورتلوكون هاري دال خليقاس قبول هوراو قواريخي عميرا بعراسة تلدا علامة لكوميك جندتلون كوليو جاني سانجيت أسان طبيعة عمال طبان قرآن الدا جندير ريتلراو باشكو يال أسرار الريكتلجيت رحمن أس حبيبين تسار جندتلوراو جندير إلهي بنور الدا سيروق سوارب چراق الدا عمل ريتلراو علام الملك الدا ملكوت الدا تواتر برخراو صاحب البرهان سلوك الأهل قاشل البدر قلوب القوانغ لبنور الهدايات آدم نوح إبراهيم موسى عيسال مشرب المعدن دليل الخيرات دودا سني چرب حلبو گونيگي حبيب دور بيتسيني أنيش بكونا شفاعت شويل دي خول بكوني شول بك الخوالات ستسان انواتولا خالق جبارگي هسول رسولگي رس هيج او عدمال ثايج او گونيتلي ثالث تساقتون نيتلق قشرال هسول فضائل الصالي زكيلا زمان بقنا عند اتونا روجل اهل معجزة الكنري خولارل عصر بسوريا تسويني هبيج اب سماوي بچراخ غانغولا هيج ايش چاگو خراب خلق اش بيتلانانيگي خليق اصل نقطة زاز بيجينارو باخي هيج اب قوم خوب هبونيلان واتسداب دين اسلام چوروك ليلارو چوروك ليت ادباخون تلر سويرانيگي مسيد باتسالوا لتسا چوري دال لين مسيد الباخون قاچانانيگي مخ لونگو خود улабашко ليگورو ليكلابي چاخول بركاتلوناك بركات тур قот униш خود уйгеги ناقدوت ستار الوارث زبازول إرسيل الكاموراب قوبي خوجيجي قرآن حديث على عمل كوت هذه كميك دوت صحابي يا رسول الله سنة أجو هبون شريعة كذا روحية بقوة لي قدرته الله الحمد لله ريتس بيت إرهانسي تقولغو مخلوق أشي رزق بيتشاليو زرابز حلت أراب لو حلد قرب حكم قدر هبون علام خيخوليو تنجي صلاة سلام أوارغستي دين الإسلام شل سيد شنوغيو إنسان شن راتل الدوي جيغوروني جندير حكمة زول حساب شلاريو حبيب دور أمة شن دون ويجرسي فديات عمير بوغو عمرو بوغو عادي لو خان استتسويت شيء شول أرغل تسيق بوغو دون حنق نوغو دينا شولك أرهج إبكارشان أبشرخول چانگي عذر بوغو بيش استشالب بيتسون حلق أولار الخطأرة تزول خوال عمير بوغو كران دا جانب كننيگي بيت إرهان غفور وغي شول غفران الدا سخول قد كولارو قدير أصل حبيب مونگي وغي شول دور شفاعت الدي أنيش بوكونا الله رازي لغي من وطلي شدال وطلر الغنراقين حق أبغي شدال حبيبي لن أحن أحمد صالدون صبعت إدو الله قرحي هارلا دنيا القاشو لبشون باق بيخانيجي قطب يصل هرمال هشوت نوربوغو
هوايالدا تصوابي تسيكون كانيجي تصار برتسينا وتأهال توكلانا قوانغي تولغو أنبياء الخيراشانيجي خاص هونا حبيب رحمناس أسقو إزول درجة بتسيكون قالشول قانا رسول الله سول اسم عرشالدا علامة شول سيد هيوك إنشايزي هسول بيتين كامون كتاب رشتيجو كاميلا زول أسيل زهير هاويزي زوبال راتل الصورة المخلوق بيجانا جيوغو بيت إرهاناس صلاة كبيتون توق هونا أحمد أنبياء أزوت أدنو محمدا خطاب جهبون خلق أشي رحمة لون ويشانت أسا الجنجو جحشو الاختيار جيتلون أمت خسرشو لبروخ البركنا كنوز زول أقفال سيغت جهبون سلامشو هدول وخي زونا أمت خريسو خوال أقفالان خدوب توبو يشو غفورهنا هدول سورك الراحتهم كدال خلافة الكونا إسلام تونيزي أمة قوسين الرسول حنق إدال صديق عخالها ونعطسنا طريق علمت أعني لانت أها فشمنشون مجتهد الكونا دنيا الغان غرال هب حكم قدر قون قطب يسول نور قد إب زهير شزي زمان عمت إدال عبد الله إنسو يا أمينة تسا حكمة ذو البحر أحمد هاونا هاشيمي يبطل القريش يزدي قشر بقشنا شهر ربيعش شهاب ذو الرئيس كدوي جشون شفاعة حق لنا مهاجر زي هداية نصيب الأنصار زي الله سو رسول صيغت لن كان إسلامي ابن اختات أريد أنشيناز أهايا سيشورختو قربان لن تلونا قطب يسول نور أشقان غرب كعبا بيخيز قصد حول قوة حولارو علم دول حرج عرب حرام شورات روتلي دو قبولا هنيو جيوكم هجرايش من أرو مدينة يلدي دونجي أحي أحمد حل خنوك إني حربو يشبو سراب مكة جيبيخون خل نقوسي نبي سودو لبريك إل من وطلري خراب خلق الدغورتلا خيزني جيواتش دون باقي الدي عقيدة كوهيج ابقام الدهورتلو قريد وجين حبيب قرح منديدا دين الإسلام شلساسكو قد أرب تون أجي عدو بعمرو يشتسناق علم طلبة اللي شراغو هيج اب جونتون خراب شيء قب شراباتان أهايان أحزي حلقي طلارب تالله ريخم بوغو عادة تزونوخ عكس الدحلت أولي الحكم تعازل حلاي بكشن كولك بيتسو لبخبار خارزت حيرانا حياة العرب حديثش بيتسوني بآخر زمانا ظلمات العميرتون عبادة بسراشون سورم بوغي بكوز سينغو هيج ابتراق جانب بكرب كراندق أنبوغو قيمتها براولا قدرو توك أوت أها جانيو قان شراب شلمون راك ألدي عائشة الروق شفاعة بوتلر الهبول تقوني هدية سلقوبا عقاردا أنيش عشق بير هرزو مراد قوالي أيبات ألدي سفر بوكيني أنيش أورك خادر بحجاز رات ألدي حلق أولي بكوت أنيش هجراها بيزي هسول جهاد زول حلق نيجي أنيش الله سول نقطة دنيا التزي دور نور بيخولار برزول كانشوقي كينغالي بوسيلي بيا رسول الله دور فويزال چاخون چوريچ ابراك چوروك بنفسالدي قالكين هيقلب كوثر شلشلي أمة أحوليو روح زول إمنجي دور واريس لدال ديرغو زعيف ليش زوزودا نيجي زليمة بنفسالدا عيبت أقبوغو بيچاستي شويش لدليل روغيل دور خلافة الجيراتون روغيشول ريك القاريش ليش قرقيدا نيجي قدر الله سول الحمد لله دور سنة أنيزي حلق إج أنيجي حلقيني تيلارو تورا يبلغوي توبو يلدج إزي رس هج أنيجي راحت خزابي لخارب چر خشول خزي عن رات الدوي هج أنيجي خلني قطولارو أها دودسن تأدي رقم خدوب عرصة الدا إلا بيخانيجي ديرغو أوارك دور مناقب زول بيتنجي هبون بيرت سنگوروك إنا عجل شويزي عن الله استقر الدي صبرو جهبون صلاة سلام دودي عمير بيت إلى اللهم صل هنجي عند أمي واتسال بيرتسينا بخبر بوغين بيتسيني راعج إزي جال عنجي مؤمن زبي
زوبال راتلازل كرشل كودوبي تلوراوت أهال طفلويشلغون كرب مكالمة راعزي توقويش رسول الله أصحاب زبيغون صداق بيرتسيناب جلوس هابون أنصالداوك أنيلا استخون تسين عميرغو إوكاكولي مشركة زولصوية ياجئنا يخانيلا كيغو موت تمام شراب شمرغي مغالدج آن ياج انت أدي شولاغوت أحق يلاهنيلا هسول باق عدب همير سورون جندبي خيدال روحون غرز الرانيلا غريمة شل نادالدا تنجيه شل مغزادا بوغيب هيتينا بشمر فساحة بيرتسينا بيت أرمات صلدشون السلام عليك يا محمد بن عبد الله لن أبنك أشاز بايبيك أنا السلام عليك يا حبيب الله لن هسول رسالة الدي صحيحة بإيمان شونا إبيل الدهب كلام كتاك الدريخنا كرين خاخو لبشمر جازي عن تسين باقنا تنجي حبيب الله سليمة ديخون أبنا شاي كيسان دوي الشراب دون رسولوك إنشي شي تصدو دا بيت سراب دير تسار محمد بوغين كينان هابو رب نوشي دير أوارك ليشي اعتراف تركين كراب دير هاب رسالة تلدي ديدسان معجزة تلريخ كراو جيمون هيجين هدينغو دير نبوة تدس تصديق هبيزي عقو يلدي كين شراب كران دا بوغي بشمر يا محمد أبنا إبيل عينيك كنت أنا أداب الدك أشانا بيرتنا بجواب لنا أريك أن روح كان حجوبال نبوة تشل نور از بيخي زبونا حقب مد منشراو منشاي دودا شنبوغو يستشن هجو ديدا منشاي أبني الله استشن بوغو جانا عبد الله وجين منان أحمد أبنا الله صلى الله عليه وسلم تسار أحنا تأقر زيشن عبد الله حبيب استك أشانا حرينا براعي بيتسون سويجي نعمت هارنا هاري دوتسا يا رسول بترهن الله استا دور هاريت لجواب هبيج اگو تولارين هويلن أبدون دور خدام از دغوتلا خريب الجانا شو اب دنيالتون خدوسا خريه و جبريل اسكي واسس راعي كنا رسول استهارا جواب شولين أبنا الله استهاري زي هذه الأمم تلوهنا هيتينا وعبد الله دعا بيرتين هبنا تنجيه واسهدنا الله سلطار الدا دودي إيمان شورا وشي بخيت لورا وغيلان وشق والله من كفر بك إلان إنكار بهنگوت إيجي هدون بيان هبنا هل داخدو بواسا سلطو هرات برج أنكنا الله سل قدرشن قنشن بيرالجي أنا أحمد الدعاء اللي جواب هيكو باج أنا جنة العدن يلدي عبد الله الرحشنا رسول الله عدنا عمرقو قريشنا عدم التكبير تسبيح تهليل الدروسنا تماشا قرق بحن حسرة بمعو جيتون عبد الله الأبيلش إيمان الدي قصلنا لما دسان را عرب عجائب بكلامش كفر يش مختره يهني بلاهنا هداية شل أصلو رسول وطلبات دل تجرب قلب يلدا يقلات شل تصالشانا دير أبيل أمين دوي قربان شيء أورق عليك السلام أمن إكرام الدك أشانا دونيك أنا يا رسول منهرسي هويزي هل مشركين از دغور تلبيس شنگو عدي عراي دودت سنباقي تأقاي قبيحهمونك أشالي هج البهتان الجيشون شلاري زبيتوني هنجني حبيب الله حقيقة أقبيتش أنا حق أو رسول منوك إن ركش قبول هبونا قدرات شل بيت إرهان الله توك إن الدا منجي خلق أشل سيد رسول شنويت إيالدا دير نوعشي بوغين حق قبول هبيان أبون هبور الدرك بحن بيت أنا الشهادات دودا ناقي تلنج أغو عرب دير عمرو إلان ما علت أورال بيرال غن رقوي خيال شنا خارا واسكي كدو كون كرن إيمان شلطون بخيت لوري سعادة ناقي سيني قجأنا اون ابن نقطة اون تيجوان رقوي شلال ديگو شانا هشلوق إسرائيل عزيزة بروح بوسيزي حسرات بدنيا الجيتون تاو بشهادة الدا شافنا هشلو بيرال هيتينا واس كدو كون هنج خيرية وحبيب تهجيز الديوسنا جنائز شلكاكوان هل روق إذا قجأنا هزول جنازة بزدا خدو أنيوت أهايس تأوهي الساحات الغوريل راتل الدا قوغايزي تيجو تماشا شون عدم الديزي تشوهنا شب حكمت دايبوغو ينسا صحوني جيبي خيج إب علامة هابو جيلان عزيز بيان شازيت ألاب هابونا أهايس جواب هابون هزول روح الحال خيزي حد راتل الدا تشيزي دي باق شويج إن أبون الروق إزي ريتشونيل خيريال ملايك زبازو
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
وصحبه وسلم. خير يلدينا الواتسال خير يلدينا الواتسال فرعون هيك أنا الله است إيمان ثورة عدن تقول فرعون الياس ثوراس قج على مخال هشلوك هب هرتلو عدو برد هر مخال رشوس كخا خب عدو ببرد هر مخال هل قول زيجي قولون بسم الله كباقون الله ستصر كباقو قبوس مهل ها فرعونك أنا هب زمان جو الله جن شارو شيء هتلي بسم الله بقى رمخ الفرعون الياس أبونا توتسا هب بسم الله بقى رمخ توتسا شو الله راك أدكونك أروجين دير إمانيشين أبون هل أمو جورين دور إنسوجي بيت إرهن الله سوت صار بقى نجد سين هذا بطلج هذا شيء سينجي بقى إنسو ده أسكوي كيرون أمو جو يا إمانين هاي ماشيت أديدا راسقج على عدنا الدخاء هلدات هالين موتهم بتأيو الله ينام سينجي فرعون السينجي بقون يا شيء هاي أسكوين أمن أحد مخال هش أبونا هس فرعون السهيقنا الشينز راروسين أبون يوخي زباي بيكونوا جو شو دور بيت إيران هيك على مخال هش أبو البكم الله جين كي عن يوخني جهش أبو البك أمو جندير بيت إرهن الله جين أبون تزمان سفرعوني تأبو مجوك وديا خاك باج عين هرب خاك باج أنا ما خل حال رب نخول هشلو ثمرة شنو شنو هشلو بك أمو جشو جثمر يتسهيق أمو هالده شو من دور بيت إرهنين أبون هش أمو جندير بيت إرهنو جين اللهين هغب زمان الحقيقة عدنا شو هغوا سريخنا هلا ربنا خود هل ده بيرال ده بيخولا بك أنا حواس سوهانجي تونجي بي ونبوجي بكوت هم خلقي أبو نجندير بيت إرهن الله وجناول هدينا كيا بلوريخنا الحبة بلوريخنا أنق بلوريخنا هل أبوك أنا جرا ما خل أنا أجينا قيدلون أبي زي فرعون جندير الله أبون هدينا راك أذكر ما خل بيت إرهن الله صغر خمرجك أشاي زبون أموجو يدير إبل المناقي أنجين مونيجين حق النختا يدير إبلين دوتس أبين الله تسوجين بيت إرهن دور الله جنجي أبين بيت إرهن الله استوي الجانجي تلموجين مناقي أنجين دوتس أبين دور بيت إرهن الله تسوجين أبون نخوت هغب زمانك هغا العودة مخل فرعون يتسهيق أنا الشيم العودي ليجين أبون فرعون إذا كان حنشي والعابلين جيبوا جين بيت إيران الله أبون هب زمان الشيخ أبونا جندير بوجين أخير السب تودي هاري شالار دوت سب قبول هابيلش هابيل ريشين أبون تي بطل الأنين دون هب نخوت لريخ وخدو دوت سديد خيمة جندون جت صدق رقين أبون راتلوت لكيزرين تي بطل مجين هلجون صدق يقينين أبون الله استتسري هلجون صدق تشزين أبون هدينا نهيجري خنا هلا ربنا خوت هدينا هيك أنا الله است إيمان ثورة عدن هقدينا السوع فرعون يتسحق بجهل لي هبورا ما خلقي الله تسوقين شأنه هي أورك صلى الله عليه وسلم معراج الدوا خرا ما خل فلان بك أشار ما خل استج أمو بيرتنا مح بيرتنا بعجائب ما حجر ما خل جبريل عليه السلام است أورك صلى الله عليه وسلم هي قنا هبشي بحجائب بيرتنا ما حين أبون إما خل جبريل عليه السلام اس أبونا هي يجين هغا فرعون ياسلو راسقش علي عدنا شلو ما حينهم خير يدينا شلو اتصل خير يدينا شلو اتصل الله اس نتلي كينا زيغو توفيق لقي كشيجو كان نيجي إسلام شلو نقطة ستلوري تشوكون تشيزي الله اس تلورا نعمته زي شكر هبيزي توفيق لقي الله سيدنا أورغون صلى الله عليه وسلم لي أول الحمد أبو لبركة دغوت كنيل دائم هريجي الله أورغ السكورز دخلوا فين هكذا نتلاقي نزيجو توفيق يكلي
الله سيدنا قدينا فليات سنجويجي أورق صلى الله عليه وسلم ياسل فاطمة رضي الله عنها هدنجو عرس إذ عن حوزة السلين قيز توفيق قيجي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الواتسل خريل دين الواتسل أورق صلى الله عليه خدوسا اتلي خليفة نويش عنه أبو بكر أصحاب رضي الله عنه نقوش خدو نتلي ويشن عمر أصحاب رضي الله عنه كيه بالخليفة عمر أصحاب رضي الله عنه كيوي أنا نجي إسلام الشبيرق برخيج ونقو سنرك أنوجيو تقويل انقذر قوشي بودلكي وكارون هز جندير قواس عبد الله رضي الله عنه بودو بويل تسويق خلشو قلتون تو عجام يزوغبا إسلام الشبيرق برخيزريت أنوها هل تنجي عبد الله رضي الله عنه هاقا بودو تلوغو برخطب معيرال دا برخطب خلاه هاقا باتر ما خال هز تنجي يارج زيج أرغوري يخواعي خانجا بوسيزي دي من دي أبو رب حساب الدينامن هاورازي خنوغو أما جنديرغو شرط أجي قرنوغو هس أموغو جورازي وجين أما كيغو شرط وجين جندير قات إسق خلا قينيجي جاني سرق بوسينا بدوسين هل جواب قاموغو قات إسق خلا بيتش أني نجوت ليتلو جاني سرق خيق خبوسينا بلين أبل هب زمان الحس أبونا هب شركة لو أهل يصنق خيجيوسون بيت إرهن الله هست إيمان جلتونيك أين أبل إيمان شين أبل قامو كغد جندير خلايا شباب راهو مجي نجوي كوابي خا راهو نجي جاني راج أين أبل هب أسكار جبات شنال غوري جاني شهر المخال هيا خنجي يقون هش أموجو هب خانشي يلد بيشون قديه يحداني جيجين هاغا علق لواسستي أبن هل هب خانشي يلد بيشون قديه يحداني جيجين دودا سك قديه وشيو جيشين جنسه هستات سبي إسلام بوسي زينه هب زمانش هس جندير جنداسك قديه وجين جنسه هستات سبي إسلام بوسي زينه أمو جندير إمين وجين خا أمير المؤمنين عبد الله رضي الله عمر أصحاب رضي الله عنه هست أسكو أين أموخ تيجي بدو علق خنا لبلال تعيرك أرون هاي حدان جيات شون أنوجو هالغوري ورش شر ما خل بيرسين أداب خطير الد عمر أصحاب هش أمو جو دود هسك أدي أبو خجو هاي الشنجرات هيجي الله حسدين قو نتلر ثيمال نتلكينو قو جي الله حسوتلحين قرارات هيجي خنيت هابول بكين نبقو بيشها الله رزيت ليقوري أرجان شزيقوري هيتسكو الله حسعون هابول الثونات هيجي خن هيتسكو الله حسعون هبجي هابون الله حسنتلر توفيق ليجي هب الله حسون نختها الدنيا الجي تزي الله حسنتلر هيجي جخان نتلر تسوي أورق صلى الله عليه وسلم وخد سخلقون أبلا بات هجدون أرخنو جنو جختير واتسالين أبون هدين قدينا خلواتسال دينا خلواتسال نتلر كينا زوجو زيارتك قبولها بيجي الله هسنيت خنير أورق صلى الله عليه وسلم ويخيز عشق ويالدرج على الخونات هجيخا هدين قو عشق ويالدر نتلق أرخن خير يالدينا خلواتسال دينا خلواتسال أزر درجة جباخنا بيجي نتلر عمير واليزا به نتلر عمير العليم زبي أنا هل أثهدنا أسرو جريخي تشوجون هني رجو أسر الأورق صلى الله عليه وسلم هني رجو عمر أبو بكر أصحاب السو فاطمة رضي الله عنها هدينجو إمام شامل القدس سروه هدينجو بلال أصحاب السو هني بجو عائشة رضي الله عنها هني رجو كعبة يخلقام شال هني بجو عمير بجو أما هلال أسر الرك أرى أصحاب زبي جونجي أورق جونجي دانش أرارته خنتلر أمومه هدينجو أورق صلى الله عليه وسلم الكينوجو الجنة دري على الخنجرات هجي هدينجو حوزة الثلثين
هدينغو خيريا دين الحواتسل بيت إرهن الله هس نتلد الحلقة بقو همير رحمة تادي تشخلب بق همير ملائك زبيرشت رباك نبك أصراج على الهمير المأسرة رجو هني بقو كعبة سبق خراب جاماتشكي هني رجو حجر الأسود جي هني رجو همير هدينغو كعبة يلت أدواخنونك أنا كإيجوشي هيك إيجوشي يسو أسهرو جرجو نتلد غورت تتسبوك أنا بلال أصحاب رضي الله عنه كاك أحزي وخن كي بلوك أنا نتلر دغيستان نتلد قولش شو سنل عدلو نظام جهبورو هب دغيستان رات عاداتها زولخيل دستجيت ترقان هرورو هدينغو كينوغو مؤمنزا بيقون صدق وقرو إمام شامل قدس سروه نقش من ده طريقة الأستار هو إمام شامل اللي أسهر جيبوغو هنيو هو إمام شامل جواخي نونوك أنا هب كعبارو قلت أدخل قضوي خيزي أما نتليك أدية بتحليح بقو دين الخيوات هو إمام شامل هورب دغيست نظرو نتلوقل خيريا دين الخيوات الله هس الشكر حبيزي نتليك كي نزيقو توفيق كيجي تيسانغو تكرار جي هبيلا دين الخيوات شباب قويت نتلت سجاقا قوي سباق خراب هبيلا نية تيتسا نية هبونا الله هس علون الله هس طول نعمات هزيجي ديدا قلت تهجعون طول نعمات هزيجي هيدين قلت تلزيرو جل نعمات هزيجي الشكر هبون تويا سباق خراب أدي بطلنا عن الحمد سالزين أبون هيدين نية هالدا حضور هالدا معنا قلت صدق الحمد سالزي كلا نتلتسا هل طول نعمات هزي الشكر هبون إن شاء الله الله هسنتلي رزقي حتى إذا هبيلا الشكر هبورا بنعمات بتقولن الله سيك إني جهبول الثلول الله سيبسيك إن بيزي نتلي عمل خاصية بيزي توفيق إيجي الله سيدينغو حنير أسهر رجل شينا شهيجونجي نتلكينغو قيامة سقويل دا تاندي جهاريجي هيدينغو هل أسهر ريخيزي باجاريج أو أما عيش خويل دا ريخيزي بطلرو هسوجي هب زيارة عدين قبول جهبيجي الله سيدينغو ويس القراني رضي الله عنه يا السعداء هو أورك صلى الله عليه وسلم ويخي زواج أورك ويخي تقول نقص سر وتعدينا هدينا نقول قبولها بيجي خانة تركينا زوج زيارة الله أزار درجة الجباخ نبيجي الله سنتلي رحمة لنخور الإبل إنسو أدبها بيزي نتلي توفيق لجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلوا على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله
وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه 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 وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي آله وصحبه وسلم. اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله
أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير، وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير، قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير، وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم
يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم. بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين أحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صربرتينا وحبيب عمر حسين رجب صبابي بسم الله تزين
بركة رحمتك أصل خلوقي استصالة بيتون صحبتها بيزين صلاة بترسي شفاء شليم شرف الهموم شو طلبها بيزين طلقوا على مشهور آمن قشيدا أماني لنا حوالي هارون وشرسي كونك هرزايا رسول استكبرا تريكون چيزي تريكون القرا نقي جواري نيكر قد أهلقون خرقنا بيزي حسون أبدأ حضور سيزي حلق ربكون صندان معي يتهبون معنا بيبسخ باريزي كمالات رحمة ترى أكيد دليل كيزي صاحب البراق سدرة البشارة ومراجة الخان جينا لقين إسادي بيتارا ورسول روخا للقتل دام يقاب الهاري روحيت مخلوقا جمال توقيت دوين رضوت وانشارا خليل الرحمن هنا خات أبدا ثانيقي درقو أمتي دال رحمة الوهابي سبحان الباتي دال عالخضر تجقي لازيها بالنخي بيتار وكريم ديعنا دبهج نجرة ثانيقي نظرة قوت توقي نجر الطفا الله بك يا شيمة مرشدا ما طالب النجير تريد هاري هارون أخي بيدا وجاوبها بيزي هل أقطب زيكي إذنه قوقي الله در حبيبكم بند هارولي لولا رزقي تلقي مؤمن زبازي شينا وشايخ زبازو شفاعة القسم محروم هاروقي
دو دحيات كي وقخلش هزدا هرطوس يا رسول الله هان بايبيكي هبون هل منهوريتون دحيات قالهنا سبقو دا انصقو ياس ديرغو كيرل ديرغو نسلبازو چاني ميتام سنجي حبيب الله حيران فنكانا وحيكون جبرائيل جندك خشانا دوتسا دحيات هدي هادين أبيان اللهس أبوك خيستمان سنة دون تصوك انجلهان شفيع حق هون شهادة بيت إدال ديتسا دحيات هدي سبقو يبقو سونا دوتسا چان روغيل ديتسا چوريچ اوغو هيب علي بيت إرهانا سيستيتليان من سرب جواب حبيب الصوب هتيمات صنو خلدا انتدال الله رزيل الشاي وعلي يسوق خشانا شيب دوي بطل لبان هلدا هي قبقانا هس رومان بطل موجين جواب علي يتلون اي جرانات بطل موجين الكونايزي عليك رومان بوس هذا شهيك هبك بوك انجو شيب داي هبيلا ابون اورغالي تلت ارخنا ادق واقخن علي بازار ودي قوقانا قارز الصو درهم بشون رومان يسوق بوسان اي ناشوي صو درهم جبوسون يسوق بوسان الجرانات رومان جبوسون علي رقوت ادوس سناغو قط بطلت العدور خون خير ومريض واتنا أي خير وأنترو شواتن اللخا عليه السوق أنا ساعات أسقط أنا أنتر سحلت إخوان هي قبق إهابنا هل خهب حلاده هنور خنوجيان خير وشي علي دي خون راك شو شونغار قدنا تودا أنيشان كارب شيبو جيان هي قدال هس رومان بطل موجين دان دي جواب هبون أي جرانات بطل موجيل هنجي علي أصحاب أورغالت لريخنا رومان هسيت لوني فاتيمة محروم شولي فاتيمة هابتاني ساعات أرو خول نقص سنين أول عليك تأقوخن خدوم نتصيد قط أن عليت أدي وقخنا قلت أو جشيو أبون خيت أو جنس هبونا قلت أو جودونو جين سلمان دندك أثنا أي سلمان الفارسي دي نتصرى هي خدوت أدي جوانا أد كربت سكبارة تقط هستا خدوبك أنا هبشيت سبيت أربان عليت سؤال أنا سلمان الفارسي الله السورة قتلان رسول السقباج أن دويبت أن أبونا سنجي علي أصحاباس تقط أصل خال هبنا تأسى كهربت سكبوس هن جانبي والله هيدا جانب علي دا إيشكو رومان باتهنا أنتكو هيج إبكين دان مخسرو ديك أثنا أي إيشكو غرانات هباتهنيل سلمان دان ديويس هنا دودا ثانين أبونا ثروس قطيبا خونت أوت دا رومان ثونا تصلي رسي دان دي أنتكو تلوليلان الله اس أبو رودا رومان وراشا ثنا باش كتلورو صدق خيرات هيتوك أبوغو تاتهم تلوني بيرهوني زماما كيبوكونا هيوچي يسو صدق علي العدبوكونا علون هبورا فكلي علون هبورا فكلي صدق أبوكونا رو صدق قبول هزي إخلاص بوك إني كول إخلاص كي كامل ثاني شروط أوغيت أوراني تأدي عن الله سيمناق خيجي جعلارو رئيس بوجس صدق هبيزي بيهابوغو هبون خدو هبتوني تأقوى زحمت هوكونا بعد بجاي هبونيجي عواز بالهنيجي أي دودي داندويت أنتوجيجو هب عدد خل بين تخلوجي مؤمن زبي أي هبون أرب صدق قلدي داندويت أنجو بالهني يالهوني بعد بجاي هبوني جين صدويت لمك أنين أبون عدد خليل أنت لنسيد الشيء عن كريتك أن خالدوك لين جوت صدق الله السيعلوشون صدق أو دجانب شوغو سكلي بوجي بين شيء بطلمات هني بوجل دبرخ شوغي بوجي شينا بيتليان أبولاجي هيج إسو بيتلو لسو تلو قدر جدودا جوساي دودا خدو بوجي مال دودا جو سك ثالثو سك أبرق خادت لولب عمر شونجي بيخوجي بتشد أزول سخوات أمراء أزول عدلو علم زبازو علمو فقراء أزول دعاء دنيا هب أنقذ كورا بجيان أبولين الله استفيق لجي أنقذ جوجي سينفسي أي أنقذ تفايسي أي دنيا كورا أنقذ جوجيلا بتشد أزول سخوات هجي تدرج العدم أزول عدلوجي علم زبازو علموجي فقير زبازو دعاجي صدق أسلوبي بهدايلن أبوني بوتس مال هيوشي الصوت أديك عمرتلا بالله نقش الله أنتوي دروسلا دنيا دنتلت سهيب قريش بالله لي أي بالله نقش أيجي أنتوي دروجي بشون تل دنيا تقرأ عرجو
هيدينغو أخرايودا سيرات أسلوط أسان بير خرب هيري عدين واخيني هنر شيلا شو أبي لبهيداغي أخيرا تضاوغي حساسو الهيج أوغا الجانة سويت إلا الجانغي نصيب هزي سيراتكي بيهات هزي صدق خيرات هدا نجرو هنري الله أنتبهي سخلول بوتس مالجي تصوبالي بالله نقش على بعمله سكر باقي كينيجي خالهبونيج أحيل بالله هزي هيت إنف صدق آيات عيها بيلين كولارو بالله تقودية طورت أدي هيت أني هب كوزي قوة وجي بوك إني كيلاريشت أخ بيتر هناس دوي تلون عمر بوتس بوغني عبسال صدق أدي تلون سخاوات كامل تليش سخاوات هوشي سو روق الجان بوغيسلو الجان قرع روشي قارون عدي نوكونجي قولت صبرتون مسهي دود سبيت لنانيجي بالله تأدي باجوني وقاعدة جيبوكوني دوب صدق آيات بالله شيخ نق جايج أبون شيطان نثوري ثم كرال كوكوني ثم كرال شانجي قوسونيين قدير سو أفعالات حكمة عمر بوكوني حكمة هزدا خدورنيت دنيا لدا غولاريل دورات هني مناهل هب غورل شرولاريل أي غوب عمير ربوت إما صدق أدتلونيجي تأدباج أرا بالله خا هل شوريش دوي سيك شوريش أغو خويش خالها بتوختورسكي ترست تولل طلع شنو دربي دوسي زرالسيش يالثوناني تصوب الله تأدي بيتشانغورني أخرى دا شولاري وخاصة مقام باتني خالقاس هم مقام دوي تلزيجي بوتلاني دويش شوي دوي هيب كين كيلا سيك إيش كويشيش كين أوغو سيك أو كويشا وقادير استسان سيدال قادر دا رازيتي نتلدت أدوغو تأهيا سو شريعة الله هستورا وقانون ميقسا إنش أوغو كويزي أمة الثالث شويجي الله شندير الأغزال بسراجي هرولارو بسرا هرول بعمل حلت إذا هبيج أني هبورا بقط إت أبي قرآن ودار يخسره قانون وجو خلق أصل خالق أسكو جلثورة خيانة ريك هبيجي منزل قوق أبجبوجو آخر قد قريت أخلي برهين حقيقة وجو حقيقة هيج أباك أتريد أخلي بكونرو ريد أخلي يذكرني سعادة كشلارو شريعة تذكرني إنسان جي هولارو الله الصنوخ ترى تلحت نخولارو تصوف القرآن بات إنجي قجالارو بات إن بات سلهج أسول صوفيجي تلهونارو صوفي زبازو مطلوب بيت إرهان لايبوغو بيت إرهان قول حلارو لاغوك إن ريس هجو لاغلي هبي ذكراني معبود لاي شرط بوغو أي جندي لاغلي هبوليو أيت أدعنا الله شرط كاموني عبادات عدد خربوغو عدد خل بعمل عقيل سبيلرو عقل عن قيمة أوك أو جاهر جبيجون هيجو جاهل يسلي علتهن عقل ده تبوك أنا عقل برهن جاهل قون جيبو نقخ أنا جاهل قون بعقل تلون علم يسلت بيجي تلون أعمال يسلي توفيق تلون توبو يسلي هنر تلون وهبية بهداية تلون هوا قون بإحسان تلون الله دوت ستوريت إنج بيت أرنو خلده ومن قدودغو ويچولروچي ورچ از مخشيچ ايش دوي مطليدسا مطلوغي يقزاتكي حلارو عادين حلب هيچ اودي دودو هزيصار دور عدل نخلوت لعيبات هيچ اني عروت لنيگشيمون عروت لنيگشي ممكن تصولرو شيت ابد سكورو مجنونات هني معروگن شوباز دا كينان چولرو داروين الخرباز دا خدوات هني خلقون رق خدي برشزي هبي يسو مرحبا تسقو كونات هني تابو دي وسطلري العادين طول نعمت هذه شكر هبيتون هلاك لشارز وخبر عجيش خليق أسريت أرال رسول زوجون
راغ هبيدل قنچ قامغو بوكانش برهينگين قينسل حسيل هبولو سوديو نوجدا جيگوي خيچو جوري بوگم نتلر اچكابي خالو اوه ازو دروس تدودا شيبتالو ديوان چازو خ چورخ دوريت اولو چافاروگو تويگي عزرائيل ابن هسو تفتيرو دا سيح كامرا روحوگه مخلوقات راتلدا يچ چاگول فيودا سمون وقخيسي هس تحقيق هبون سانكسيا تلدو دوربيرو قانشولل لوگبال شاكولل شولل هانجي ارگا روسونول تيزي روستو بودون ديبير داندگي روسون دور جنازه هانجي چورون قاچالل قالل گابور هيچ تلوت اسورارا روچاباز گدوي گوردي بوقلل روقبتل چاربيدا هيوگيت ايبيت اون تادوس هون مونگل هون داندي باچيني بيرولگين عندوزدا حتال كورزدا كواس كواسكي بوك اني بيرتين توبارا ارا اخداسا چاليتساگي قان قطيوس هيزمون حدوريلو حنحشان محبون منت اوان خدو محرمي ودودت ادريت شالل روقلو اهلويا سيرونگي روسون صبرت ارندودا كيرو راخلل ناقو سونرو سفارت اني حدول ترودودت ادي عودلل عودون روتسون اهلو هدين روق اگو هانجي علوق خباز څوچو باچيني بيتر بوختول هيچ ايب چولوق جباچ ايب جيگي مون ريك انچو صولال هبورا هانجي مونگيت ادقان اونقيسكي كون اني هيچو باچون مقبرت هلدي اي خبالتل مقبرت ابون روز هبي روگل راتلو چخون رجال خارز عدصرو خوبيلان صاروگه بيت اب قريدا روقدويگي هني بوق خماتيل واقخون چوداساگون جانيوگي ويهون هنيو پاراخاتمون رقزاويلو رقزابون دوي قاچارا لحتو قانالگيت اديچان شولا هبيل هانجي علوق خباز خرمت سعادين خونت ادي راتلقيبان توفا كوتسيلو ادي زانيگي چان محكان هبيل مون كانت ازاويزي تلقين صاليل طولگو حاضرون نزداندگي روسون دوي ساغات هبيزي ذكرو باچيني هانجي اخيرو دا فاتحة امونت اوبازي هبيل دورگوني سيويش وحشت سروقو عيدسكو مونگيتون اعدامو طولگوت ادروسون انيل اركينا دونيل چاگو يازيتون چعيرب خوب دوي مستحق ترب قازيگي راهيزي نوتصاباب هيچ هانجي شولات هارو مون تسناق خسلو تسناق سبيرسلو بولجال بوكوني بولجال طوبان خدوت ادجو سنيوت ادو سينگو هيچ احوالا زروق ابادسكو دوي خاصابون طورب خاصلي هبروق اسلو څويگي بوگي بيتون تيزين هيبگي عند امو بيخي عيب تقصير كيچ تسناق خسلو كل عادات هيچ هب دنيا دا هبروق ان ابوني خلق اسلي عم عيب تقصير كي شرط هيچ بوگي شوبانا شيوخال اطفال ثيمال ثيقانيگي كيش هبت اسلي هيچ اي علق خنا خيرا عسينا چحيل بت اسلي هيچ كينو گراتلو بترهن الله هست بترهن الله هست أسريشرا خلق أصل خيريل أورق زبي إزوجي مصطفى حبيب محمد لحتو يسلثورا خلق الدرسون دودا ريخيج أوغو ريتون حلاريل بيرتين لسروق لي عرقت لا أرى الله سوك إيغو چapar گواچون چانگو سؤال تلي مسكين ودوي دور الله أورق شيوان هيقلب شيب دينو دا خاروان شيب دينو دا خارو مونانت إخلب أخيري بحوخيل توحيد الدسهم باق خروات هني توفيق دوي طلب أي أخيري سبحوخيل شهادة هلدا لا إله إلا الله هلدا باق خمات هني توفيق تلل دوتس سؤال زي جواب جي هبون جوهر عدم روقلون خوب جي تلوهني جوابت لي توفيق دوي تلجعني دور خوب جو جحس لدونقلون سيريلي إسرافيل ملايكة سورة لبيبهون تأدي راقخني عن هبك إيوغو روق إيوغو سنفثلي عذاب رحمتلون تأسا إين هيجيب هلدا شكلوغي هانجي عرس ميدان سيرات كون ميزان خدوب الجان جوجاح حرو عنزبي زبانية تزول عدلوغين ديوان دهب أورغل هيج نتلدا خدوب الله قط إيسي خليف فلارين قرآن سو أحي دوتسا نقش أجي تنجي حبيب سو نبوة هلدا تليح ترقص هرب إنكار هبوني إنسان خون خدوسا چاگو فلارين چارو قام ديمون قاگي أسكوي قرآن جن حديثات بيان هبورب هلدا بوجي چوني من هلاك فلو جيجي الجان جوجا حبوك ان حق ابين حق ثونغودوت سراك هلداچ ازابي كيو غروق اسلو څويب دويگي قاچام باتولبين هبگي قوچونگي حبيب الله الصو مسجد الثجو رثدك قدقي دا إموكونيو أنصار يزدس حتئب الولد سعلبة أبن تشيوك أنا
цинги салабати асхабзаватса хаммаматул масжид царгитлуна ай масжидаслу микин абун ратлада суждаби имир харияс карукватил баир нодотлухан ай вараниаслу накхабиадин тлунук анилдусу нодо имир суждахабиас روحال كاكتاسا سلام تلورغو سالابات رقوي اوني وقانا اذكارالген دعاء رسول الله هريزي عنچولب عادت وقينچو دور منافق زباز هبول عاداب هب عادت كشيبان رسول قالنا رحمن استسندوي حاجات هبجوغو هيچوغو يشيلان هستهيقان تنگي رسول الله سالابات هيتسا عذر ظاهر هبون خبر ويتسنا رقوي عدي عزي دليل ثن عرب علا بيان هبون جواب گيتلون جينسات ادريت عرب هب گوردي باقخون خزانا سوقتلزي كولين ابون قيچوني كاكفايزي غسيريس هيچين غاية الفقر گيتسبرخسنا اي جدير فقير سيبوغيلا جنسات ادريت ارا گورديت قيچوني دوسي كاكفاي سناعسي وقونرين او خدوب حبيبستي دي بوتسيتليان دعاء هبي ابون هارون قالنا رسولس واي حكايا سعلبتيان مصلحه هيچوتي بيچيزبون اي دوي بالله بوك اموگين هبيچلي بوتسي مولطونين ابون بيچينابونيل هنجيت ادوسون سالاباتيتسا رسولستي ديمال هاري ابونا مون اوارغاستا ريسونوك ان رازي هيچيشيلان حبيب قالنا اي جوجي وگيل فقيرو جندار ريسونوك ان ريشين ابون الله صلى الله عليه وسلم اوارغاس دير نفس كتبوگيو الله حقي مسهدگين عراتون هالمو روديدا ديبوتلاني صداق ريتلان قولايان رسول خدوگيت ادجوبان جيجي سالابات بوتس امالودي صن ارا خوالات خدواچ انا خريو حبيبا صبر كلام حسو قلبي وسري قونگ كيچو رسول استوسون سببيزيگي بوتس جندي هاريت الله هبونا هبتلوناني حقوت اورايزاريلينت اديبوسون فقير هيدون قالحن هانجي سالابات المراد اوبازيت اديكيل حبيب حيران هونا هاو سالابات بوتس امالتليان بترهناستي خون حبصل احنا اوارغاس هارون الله استلونا سالابات العيال مدينة صونا عياد اخوادزي حاجات كان حمامة المسجد ويختلون اقخان اي مشكيد دوك ارا مشكيد سميكين ابو نوك ارا ويختلون اقخان مدينة قطعي وقخن كان كاك جماعة كنباي قناعة هنا قادقين بقان العجل كورني مشكيد دي ان رعيل ثوينجو هنجيجي عيبرهون هنو حبت اجو داهو گيريچ ادي وقخن كان روزمانگين جماعة ريخونگو تانا ميعير على خلداس علابات شانا عي عميرشم سعلابات تاعين دل اصحاب زبازدي اوارغاس اخون هيقا بقانا هون تلر سعلابات كيوي كارويان كارو تارب تايزيت علاب هبونا هنجي اصحاب زباز رسول استورا هيو عيقي عميرشون علاخ قاريشون عاتيثي بالاهون اون راعو ليلان راعا رو گبيتون سؤال برخانا سعلبات القسمات رسول استثان يا ويح سعلبات جنس أبنا قريث بوغل خسعلباتي إبليس سلو عذاب عقبت بيكون عذاب شوان أبن قول حنك أثنا خدو حبيب السوق زكاة أدهبون أصلا آيات وصون جبرائيل شان الله اسمه سوق هبك أرزيك إيقو چي رسول اس وكيل هونا بوتصو بيت إرهبازك إيوغو وكيل كيريخون آنيگيت أديروسان أدب زكاة كي راك رازيثهم تلون رخخين ثيادات أدگيروسان سعلبات هيدگي إرقاعند أنا تأهايا سيسوق رسالة خانا رسالة كون صداق إيقويو أنا قديو أمرو كون قد إراق خانا أي كاغات كي بوسون قرآن حديثة الحكم كي بوسون سعلبات خجاو ليبال قشانا شفيع سو كلام كاغات كي تسألون كينب جواب ديان عني كونشان عيادة زكاة تلزي كل لان كاختيل مراد هيدال هاو حلاغانا هابجو جيزيات هوگين داندك أثانا يا هسلو باتس هوگين تأدي جوانا أي حاليتس بقخولي بوتسي بوگيل هابجو جنسا خليق أسي هابورا قوتي هاو قوبو حديدك أچونگو تانا قالو تورا بوتسي جندي هتلدال جيزيات هادا زكاة رسلنا بونا أي الله هزت أتلورا زكاة حاليتس بقخولي بوتسي مواد رسلنا بونا رسول ستلورا براعيق يوخانا ركت قرار ثارا نفاق تأتانا دون أرغن ويخيلين تسويقي راج أيان جاوغوك إيوغو نقويتان تأهايات جاروغو هلت أدي الشيلدال يا وايحا سعلبات كيتول أمنا قريث بوغل سعلباتي بيت إرهن الله آيات كريشتون هيو منافقوك إن تايزي هبونا الله رازيت هيو عمر أصحابا سعلباتي خيئون خبر ويتانا سنگي دول حق أثوت آيات ريشتانين بادي جايقي هبون قاجكوك أثانا
قرر ثرب يحا سانجي صحلبات صدقة المال تلزي أورغانا أوارغا سوخي عيال جيراتشون شرقوت انكيدو كان واجيني واج انت أدشيدا رسول الله صحلبات الزكاة قبولها بيجو قبولها بيزيدون نقش أنوغيلان نقخراتشون آيان سايزي هاونا زكاة نقش أرو تشيلان أبون أسحزا بزدا غورت عارجين دي شيدا أي عيب عدو سبوس هنرات صحلبات تسابيت إرودت أدي كيرات سبانا روحوشي زحمتهون رات بوكخج اوغو راك وحرب توبه هبورب اني توبه سوغفو صعلبتي توب الرحيمس راهون تيلا اي زكات قچوچي ابون جينديغو روحو بايدو غوب كوش كانيلا جينسغو الله سو امرو تي ودارك وحج صعلبتي رسول الله سي قدر شون خدو خليفه شون ثنا صديقون اكبر اي ابو بكر اصحاب صعلبت سوخ زكات كي بوسون قبول هبي لن هارون وچن رسولس نخچارو زکات وسیده دیده قلاریلن قبول هویچو راقلدا نفاق کون قالگارگدیل دینسل صالبات ویت ایزویچو صدیق نقل تیدا خلافته خطاب العمري قط هبونا هستا اسگویگی زکات وسیان صالبات وچنا اما نخچان الله رضی ته خطاب العمر شهید لون خدوس عثمان الشنا عثمان خلیفه لون تامو خدوگی زکات هم بوسون صالبات شان رسول أبو بكر خطاب العمر هز نخش أرى زكاة هسك بوسيجو هالداس حلبت البازار قوقتنا نفاق أثلو تصارقون خبات لأن أي عثمان أصحاب سيسو زكاة بوسهر أني عثمان أصحاب سيسو زكاة بوسهر من جبو جلاد سو روايات تقصبي الله خطوب رسول تنجي ملاك سباز تقولوا خلقات شابكو تشوغيلا نعنا تلوليو تلوغي نتلي هدينا بعمل أي تقصبي الله خطوب أورغا صلى الله عليه وسلم تنجي ملاك سباز تنجي كينو نيجي عدمت نعنا تلولي شابكو تايبها عدم زوغيلا هله هزو تسويو تسير اخسارو سحالبات كينيجي بخيلو عدم أي قرومو بخيلو عدن وغيل هزو تسويو خدو إبليس عدين علاهج أوغو عدد جوحر وعقل وجوشي كيا بليو جوحي بوجوشي شيخ سوغورني أورغلجي هج أو كانن عرض أولاري وكاني عدينو دونال الكوكرو خانت إبر هرو هاوجي سبب بليو حيوان وناتق سبب بليو شيء هله هج هوجل خانت أرو سنجي دونال الكوكرو شيخ سوغورني أورغلج أوشي أهيا سوغو تيجي حديث بيشدل شعازي فقير از دسان قيامس وقويل بوك إني بوجي وقريد وحلال بيتين هبورا هل فقراء أتصابت إرهنستي عرض أبو اللي بوجو بيشدل دسان دوت سجديدت آد فرستون هبورا وظلم وهبو نجار حق طبيج إلن حق نجار طبيج إل ريج أدجي هارون نور ديت سديدي جو عجر هريلين هدي بيت إرهنس فقراء أزي رخ البيتوني لعرسة تلدا بيشدل شيء يستل هايزت أد بوجو بيت إرهنس جندي تلورا مالسوت مسكين فقير رسول قبح رسول قسمت وقونك في عقل بطني قيامة سبقوية بيت إزي كلين بيت إروغو چياس نالهيت أتوغي توبوية چيار حق تأسا كولارين تأدبو السنة بيزيت أقجي غرباقخي نقت لزي إلان صدق أتوليو تخلط لي عجالة كوني شبيلي شويتاري يسول بانكال دالورال دولار المحتاني تسام ثيتسا شالي شفاعة حاجاتها بحين قرب قوية قدرة الله سريج أدهوني هنجمون أسقوي عقار هولو عدن وطولرين تخلقي هدول دودة سيك أكويش بحالباتهني شوقي ورقالي كي عورق خدي كي رالعت إدسو روق الجان سيدال قاروم الهنوك أنجوجح بسوغي صدق أهارون شيك ألت إواج أني جوغو يتوغي عباس هتلونغي عباس هتلزيغي ريس رقج أني قول معروف بيتسون راكباتون ويتي أي بيرتينال سيك أبرع عجيب يتسلاد جوت لإزبات هيجوني أورغسو صلى الله عليه وسلم معجزته علي أصحاب الصوات عقالي تثبتها بيتون تيزين سو خبر بركات اللي إني بوسي ثارو شيء أسي رسول الله بركات كيدا جوجي كيب جوجي كامي جو هيج إبوجو هستا رسول الله استسان سفر الصدق كده صنو خدا بيخر الحبجو معجزة بوجو هي الحبجو معجزة جندير رك أدا جانب إيمان شلات لياسي سبب لهم كوموجو أي عقالي ده
سبب لحبك كون هان تلرك أزدقي رسول الله بركاتشون إيمان الله نور بايجي إيمان إسلام جي بيتشون اعتقاد جي شلالهن الله سو حقوق أو توراللهن هريجي حاجات جنسات أوازت أهايا سبوت لدا سيرو خروج الغطوز دا أسكو عقال ويت أنا الله سو رسول ساتر جندي هبيزي نوج أحول لوجيلان أبيلان منشان أي أورق صلى الله عليه وسلم حاجات أوازي دوستا سيرون قيد عدنان پرداو هبيزي غطبي أحزيت أنيل منشلو خهل غطوز دي جوك ألحان وقخنو دي قلبوت لرق غطبيت أهدا أسكرشان ساتر يلهيو سيرون چالي هبون هلچانا هس حاجات أوان خدوت أدرس نقخ أنا نقخ عقالي دي قيتشة الحال حبيبس عقالي دا معر وخيزون معردت أدي واخون دير سلام دولدي بيتي دوقفتاني هقزي سلمت ليلان أبي أورغس مسلق معردت أدي أون عقالي تا أمانة تلق شيزي هبونا هب ساعات هذا معير فساحة كوك الحنا رسول استي أبي يعني جنديركو حال بيتنا أدعنا الله يا إيمان ثرب أهله إنس هالجين جمج أزدلهم برطلة أيل دسا توني لان ليش ترى آيات رعرل دسا عدون دي جانب سليم خود أنهج إن أبن أي عدم الجي جمج الجي جانب رخون برطلة جوجح سلوت أيل دسا نجود سنوجود تونين أبورا آيات ريش ترى دسا عدون جند جانب سلين رهيل خود أنهج إن أبن إلا معيرس خالها بمعيرثو جوجح برطلو للقمج جنديرات للحنقون عود معود أعرب معرض أدي بوس هيج الله سو أمانات أدي بوسهن إنسان إنكار كنت أولاده أدم ناس هتلج أوجو شي ورج أولواتهني ورج إلى من إنكار شي الله سو ناسوتلا ناس دوده هي بيرق أنشون خدوسا رسول الله سبحانه سبب المعجزات عقالة بيتهنجن منفذ شيك أولرو منسول الدعين بالي وعليل واتون خدو أنا روك أجوراك أدعو هيج أجو هيلون خدو بج أنا بتواراني بيخن تحين دعوت أدشون رسول الله صلى الله عليه وسلم أمان هارون هي فقير فصحت كوك ألحن هي بقخن الدي بقخون خدو خالشينجون رسول كهرج هلادين تو عرب وجشانا شبه مسكين ودسان دوي قرا عرب أبون أورجس استخون هي قبقي هبون هي قرأت جوابت لون عربي وقالنا يا رسول الله أبون بيتني بابيخنا ديت ستيكون بهاتلون بيتشون بوسون جيبوكون دي هموت إرثلي بهج إلى عرزبونا هبقي خون هنال دسان فهيدا بوس هزيدي بطل مجلن أبو مراد بيان هبونا هنجي وراني أصل سؤال شفيع أصلنا شايمون مت إرثلي بيتي إلى أبونا أورجس سؤال وراني البرخنا بيرتنا وكلام هبون عذر باتشون قالنا يا الله رسول هل شوقي وقبيلات بقول كاكي بايج أقول تيجولي لميتنا بترهناس هلدالهم هزدي بالله بيتشاني هرطل دونغو كيو دحين قانيلان أبونا قبيلات هذا غرطلا جيب هيدين تورانيلان هيب حيوان أهاياستي تبانغو مقرلهنا تادق رسول الله سواراني أشارتلهنا شيبا بقول كاك بايزي هستي راعي تلوني هسي متعلت زديد ساقي راعي تلولين رعارت لاند الشرب تلوش خبر بيتنا تنجد أهايا سازدا هرطلو كلام هبونا بقول كاك بايزت أدي عربي أسوسنا هسي متعرف يودا وراني جري قنا رقرا مصلحة صلح هازدا هرطلو جكنا هاب وراني يلدعان عقل هيج إن أبوني أنجو كاك بالاريو شي كشتو دبوك إن أدي كشتو دبوك أنيجي بوك إنش أنيجي شي وجل ثمون هدينا هبولاريو شي توبو هبي ينقوريش أحين تلدبوك أحي رعنقرت إزي عين قانيت كهيج إثلو عين قصدق بيتش ولا بيتش هني بجبطلني بطل متهني تليح كوات أن هيج إن أرغمون دنيا الأخرى يلدا خمسون هورا خلق أصل مصطفى رسول زوتاج رسالة نبوة كاملة إنسان أحمد نجيد أورا ريتستوي الله ريتسك محمد اللي حق وبيت إرهان حقوق أورازي عجيزة ونجير عفو رحمة يثلو غفوق راهن غفلتها غلط أتأسط لهنتي أهيا سي حق وحرمتها بيزي حلق إجعل نجي عدلو هبوغي عدلو يثلي حق أهل ثانيجي آخر زمان سيدول بتشابك خانتي بيت إرهن الله قرآن قريشتون قادرت أوك أهوية بلطفوت أدقي تشاخوند ألقو علامة بركة شارو شرك هذا سالغزال خسر هريزي خليق أسويت أرو بشير نذير قسل النعمات بيتلزي بطلق خويت شارو قوي أمين
سرسل أديانو نسخوغي هارون أخيرو دشارو خليل الرحمن رسول از نفسيان أحلو قيث أمتهن أحلو ناصر منصور مكة حرم جندي حلوغي هبون حرمتها ثرقل أكتبوس هارو سدرة المنتهى سيغاتلون قتلون هبوثلون خليق أستاد أحرو أهل كبائر جوجحل دسا جندير شفاعتها قد إراك خلو شفاعت هبيان هرن شينزي هبيزي اللهس إذن تلنتارو أدم أورغاس جوجي هرتلوكون هارد الخليقاس قبول هورو قريثي عميرا بعرسات هلدا علامة لكميك جنداتهم كلو جاني سنجنت أسانت أبيعت عمل طوبان قرآن دا جندير رثارو باشكويو أسرارو ريكت لقيت أون رحمانس حبيبين تسار جنداتورو جندير إلهية نور دا سيروق صارب شراق خلدا لوكاسو أهلو قاتل بدرو قلوب الغانغول بنور الهداية آدم نوح إبراهيم موسى عيسى مشربز معدام دليل الخيرات دودا سنة شرب حلبوك ونجي حبيب دربيتيني أنيشوك أنا شفاعة شيادي خلبوك أنيثلورك الخوالات ستسان أناتولا خليق جبرجي هسو رسولجي ريس هج آدم الهج أغنيتلي شالز تتقتلون نتلق الشارع هسو فزائل تسأل زكيل زمان بقنا عند أتهنا روجلت أهل معجزة كين ريخولريل عصر بسيريا سوني هبيج إب سماوي بشراق قانغولا هجيج چاگو خارو خلقات بيت لنا نجي خليقاسو نقطة زاز بيجينرو بخي هج إب قومات خوب هوني لان بات أدب دين إسلام چوروك تلرو چوروك تلت أدبخون تلر سيرا نجي مسهد بات أطولا تلتسا چوريدو شين مسهد البخون قاچا نجي مخ لنگو خود أولا باتكو تلگورو لكتابي چاخولي بركاتا سونك بركة ترقط أنيش خود أوجيجي نك خدود ستارا واريسا بزو إرسيلو كامورو قوبي خوجيجي قرآن حديث هذا عمل كوتسيزي كميك دود صحابي يا رسول الله سنة أجو هبون شريعة كذي روحية قوة لقدرة الله آمين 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 يا مجيب قرآن الله ديرجو عزيز ريس هيج ابخو كولا هب حضور الله جبقي غافولا براك الله شون الله هب أبون عي هبولر شيطان القوس هني هريبك أنا مسألة عقيدة الشول أي الله استخون وهسوس صفات الزخون جندير بوجب عليه السلام البس الدوسية هبورا بشينب الله هس جيب بيتشان تدل نتلتس الشيء أبو للجالجي إبليس هلجي هلوت أنش إكول أي شيء أبي إبليس هلجي هلوت أنش إكول إلبس هلوت إنش كل نبخ جيجي أبو الشيء أبي جي كولين بيت أرام نوخال دست جديد سقوس هني هارولل جالجي قوس هارو عدم الجيجين نجي بات أهج أبو جالجو جندو أبوني هل روجو نيت هذا مخلوق تأيل دست جاري جرا كافور روجوني هل شهيد أبا دخلونك إنا هج أني بسور منال جندو دخلونك إنا هزول عدم زول عدين نسل بيخلوهنا عدم القعدين خويزي خول أما الشهيد أبين أبناني أي إبليس وهلوز زورية ريجون بوجي بات أخي كولا شلار أروجين أبوخ بصر هزول بوجو نيت قوسي نهاري نتلدقي الله اسمان شلومبوكو نتلدقي الله اسمان شلومبوكو هلدسة توني وهلدسة توني جندي هاريان
بيتسمبوغو سليمان أورغاس عليه السلام الله استهارة بلا تولها عليتسا كنا منيجي مخلوق أتلي رزق تلزي جندي إذن تلين أبن دوري هلو حق أولارين أمو بيتئرن الله سواحيو حبيد الجي هس هاراني لا تسو أنت تلحقي تلين أبن سليمان أورغاس عليه السلام هبجي دوق بجار أولارين أمو بيتئرن الله سليمان أورغاس عليه السلام هم خلت أدي وصل سليمان أورغاس عليه السلام أبو نيلا تحقق يلحقي تلين أبن كني جت أجرون تق باخون هاري دال الله سيزي إذن تقول الله تقوي المخلوق أتلي رزق تلزي أي هزي رزق تلين هستات أمور بل هاي سليمان أورغاس عليه السلام جينا زكي عدم زكي أمره هبوني لا دنيا لا دبوجي بشينا بوتس إجي باكارون جاحيل خاجل جثون هبوتس إجي خون بيلهيلا بيلهاني سليمان أورغاس بيلهنا هبوني لا تنجي هوريال دا أمرو جي هبوني لا هب كوين إخ محسونجوت إزت أدخوادين أول هب حلال دا عود سرا وكانيل تقود خورا أولا قتلو خلاص يجيبوك أني لك إيجو متصلو نوخ خاك إيجو متصلو نوخ بوك أني لشلو تنجي الله سيق أني لا سليمان أورغاس عليه السلام رتلا مخلوقات إيش تسبي أحلب رتلا ليشين تسبي رتلا مخلوقات أحلين هس أبدا الله هس أمره هبوني لا بحر المحيط الدساتو حوت الدي جاقا سليمان أورغاسو كانيل توت الدسا كونين أبو تنجي حوت سليمان أورغاستي أحليلا عليه السلام يا سليمان دوتسا هبولخي هبون توت عدسون بوغيلان رعنين أبو بوغو باج أدير غهاني بين أبو سليمان أورغاس عليه السلام جواب هبوني لا هنجي باج أغب حوت أحليلا تصورة عالدا سباي بيكون تسوغيد أبرا عالدا الشيز عن سليمان أورغاسو تبسيل دا ما تسمق خان الغل هبجي عيش أغو حوت أبو نيلا يا سليمان تلقى خدي عرس إزي عن كوانا جويناوي بوغي بشينا بجوغي كوانان باقخيني حابو حوت أبو نيلا يا سليمان هيدينا جوابي شتخلين هبول تقواج أروتشيسي هبول السخة خدوه هل أبو نيلا سليمان أورغاس تهب حوت شيبا قويل دي قراعنا حبدوت صحابورا حبقو عن كوانا جوين أيك إيجو متصلو منزلة لو خلاص لجي بتيجي بوجب هب حبقو عن قراعون الجندين أموجو حوت جاقادو تسمع يذهبونين تنجي سليمان أورغاس سجداجي هبون أبو نيلا ديت سوات صد
خير وحبيب صوبت رؤتي دال فاطمة يقنا بتربخيني عائشة تلنا بوست أميزي تلويجيز أبو بيتشا رسول سوچانغو قويا سابت الجيونتون بصديقاني الأخير وحبيب وشورا دخشانا دومالاكما جيوجاني وشوهيزي فربان بوغيشان فاطمة يقخانا نوسي قاقواتي موجاني وشوهيزي فربان هيتشيلا دودك أخلالي دوق حبيب غوريلا بيت الأونتو زحمة رسوقيلا حبيزي سبخانا عزرائيل سولا جاني وإنيجي دوست سانيشون جاني وإنيجي دوست سانيشون نقو سيني بيتشستحيقون حبيبا سيقنا فاطمتي دا أبشر دور ودير يا سعيسينا وقار هو وشوقين إمني تلقي ما كما دين الله وجنوكي كما دين الله وجنوكي السلام عليكم يا رسول الله وعليكم السلام يا ملاك موت تروح بوسيزيش مندخ وشارا دوي بوت لناني روحكي بوسيلا دوي بوت لجوني زيارتك لي تيهودو جبرائيل كي خراب يدي غرغدولا كي يغروكون وشوت أشوان إلى جبرائيل الملائكة السلام عليكم يا رسول الله وعليكم السلام هدو جبرائيل فانا يبدون الطول هالمغونيثول أسقوات لاري وهالمغوكونيش بيتسو جبرائيل دي بوغي بروخيل دي الله استسابو جبتاني مثلغو أجاقير رهو الجنال داروغ الحور عزابي الجنال داروغ الحور عزابي رالله شروق متشيات أنت الغوز بصورة ملائك زابي مقهر رقو متشيات ابقرو جبرائيل دي بوغي روخيل دير أمة تسيب روخيل شبوغيب دي أورغل بوغيب دير أمة بوغو عقوبة قوارثي بكيل أبون عقوبة قوارثي بكيل أبون سطلو دارتي لنأبون سواسي تشيلا هنجك إذن بوغو دي روح بوسيزي سيكيت أدثوها نادو ملكومات كاران دي روح شدا چاياقي أبون كويرات إيريتانا رسوعدانا هادي عن تقيش خادر أمة تثول دوس روح بوسيليم يا ملكومات دير أمة تلدس روح تطلول
حبتي ابتديت تبت رهانا هو رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطان نقطة وريك ودوغي هو رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطان نقطة وريك ودوغي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان في كل شيء قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بياني قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما لا يصف لساني هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان وإماء تشالما وعد الزمان والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نصفت أمام عياني وتفاجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن والكل من بعد الممات مرادهم نحو الإله الواحد ديان. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم
أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي وربي العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصافي الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحت روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام اللهم صل وسلم وبارك عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولد خيرة أهار خشرس شلب أجرو بسنين. أبو بكر أصحاب سأبون بيتنبوغو صدير هم مولد أحن صدق يا تراو يودير هم مغوغ الخير يبقى جنته. الله نصيبها بك صديق صلح المغتيب. هديق عمر أصحابك أثان بيتنبوغو ماشي وشيوغو نيجي مولد قدوها براو. Ewogodino Islam chago haburo chiyan. Habi Allah i'anat Islam chago habizi. Edigo nurayni Usman il-ra'ibugo صدير مولد أحن صدق داير دراو. بدروق حنين دا غزا وتهابور وشود هوشي وقين أبو رب الله قبولها بقي. عروس الغرب رشد علي دسان بسنا مولد قدوها بروحي في سبب شنكرا. أبدون يلتون إن رائمان الدا قروني الله قرحاني جدار حبا قلب ساعتات. أحد معين عناسب مسيد القحد البكون مولد هون هبت القوي. يا الله نجيك سعادة بإرادات. جنيد البغدادي يسأبوني لاقبوغو أوارق قدوها ونمولد الدي وشرف. وجد الإيمان ودكر شلبتار نيجي الله أحدها ويسير. معروف الكور خسلك الله دين ببوغو كن قاتل مولد ودي إخوان الله حروشي. أنبياء قل صدق وأخونا هيوت أديان. هاري الله دوسا نجهل قون صدق رخيني. فخر ديني راسي يسهدي بسون ببوغو سبحان لجو يغدي تادي مولد أحرام. صديقي شيء لا هلدا كتسير بورا
تعمثنها بالله نجرك في راشنا كوانا رسول هثمنا شرون وصليلا مولد دي أحرى فيه قراشي يسوع قلب نورا ثوقي صنع ثابت أعوني إذ أحرى الشهاب بركات إذ غرت كربشي نبعات صدى ثليلا عزيز ورسول مولد أمل قدرات ثبت الغاد مولد دلتك نقاشا إخوان الداد هارون يسير قحاد ورا جنات النعيم غدا يسوع سيبوك إلى شفيع الله نجدان دخاره بدور خيري يبرقور مولد الدي قستهاب قاتي وقار إنسان الزناث أخي قستهاب راتي وقو دين أبو بوغو سيري ساقتياس الله دوسان جهاره بأجر الثوم هدي ببسحوليب رقوري رشتوني لا مالك زابز نكون نورا زيرين زي بركة عمثو ليلا في سبب ثنكار بروقة أهل يلدي آمين الله جبريل ميكائيل إسرافيل رحمن سوت الدا صرخور خراوارك أمتنا حولكو رحبوسنا أرى شفيع شفاعة رازي هبوش ساقا حبيب هداية بطل رازي بطلول ورسول الله ركضني فقبوغيل قبيح هارورا وأسد قصار إنكار شعي كفو غرار غلباس غزاوة زول إمين أمة تطلب برزل نور بركادو يا ورب الله
ستلورا بقوات إبل الله هو إناف أبو خدو بعبادات عدم ازدابت قويا علم كرامات شو كريشاني ساتورا جبرائيل سراق أغدا سروش مخرج أرى مرحبا حبيب الله حلم برهاء إنسان ثم الحمد لله درؤمة راتدا بركة ربيع الأواب أحمد هوراب شهر بركة خيري يا بيتني أمة بخارا قرآن الله رحمناس يا محمد أبيشو إسو قدر خياشو خيلي في كل بلاد خيري يسوع أدبك وما تشوف أزشدال أدب بيت إزين طلقو يزيد صلاة مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة الله خلق شقوخي در حبيب أحمد الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها بترهان. حصل القصد والمراد لا إله إلا الله وصف الوقت والوداد لا إله إلا الله وبرؤيا محمد لا إله إلا الله فرحت أنفس العباد لا إله إلا الله عن غرمي ولوعاتي لا إله إلا الله
لا يحركني الملام. لا إله إلا الله ذاك ديني وملتي. لا إله إلا الله ذاك لغاية المرام. لا إله إلا الله محنتي فيه لذتي. لا إله إلا الله سلوتي للهوى الحرام. لا إله إلا الله ما فتحت كفتناتي. لا إله إلا الله فيسني بلا كلام. لا إله إلا الله سكن الله عشقاتي. لا إله إلا الله في فؤادي مع العظام. لا إله إلا الله وشفى سقم فرقاتي. لا إله إلا الله بالرث سمهار القوام. لا إله إلا الله ممن قلبي الجريح. لا إله إلا الله غير نظرة من الحبيب. لا إله إلا الله والوصال من صحيحين. لا إله إلا الله ذا العلفاء من قريب. لا إله إلا الله إن حجي وعمرتي. لا إله إلا الله رؤيتي روضة المقام. لا إله إلا الله مجل نور قلاتي. لا إله يحصل تمام. لا إله إلا الله يا إلهي وسيدي. لا إله إلا الله دمر البغي والفساد. لا إله إلا الله يا إلهي وسيدي. لا إله إلا الله لا تخيب لنا المراد. لا إله إلا الله يا إلهي وسيدي. لا إله إلا الله أصلح الأمر يا جواد. لا إله إلا الله يا إلهي بأحمدا. لا إله إلا الله هب بنصره لنا المراد. لا إله إلا الله يا إلهي بأحمدا. لا إله إلا الله أسقنا الغيث في البلاد. لا إله إلا الله يا إلهي بأحمدا. لا إله إلا الله رحمتك تكرم العباد. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allah'a sultuli uğratmalda zahir fizi zaman قرشيدا علامة تاتنا علم بوغي الكاشيشا كتاب ازديرا كدا كي نازقو حق ثانا حبيبها رسول رسول دانا يسوع أرقها وثيدا سقرا إسو كرمو كدانيجي سختيجو سعادتنا سمثارا إمام بوغيب أهلويات الله سير سهابون هونا أحمد قدو إسو أمات شراتي قدي أبروخ البوغو رخالدا بيتيزين تهيسي صلوات مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من آدم الأصل يسوع أصل جانانيك جندير الله ساسبت صيغين زاكر تيجيو زرا بريجين الدي وجروني ثر عزيز علم الخير هاوي خالق استادها منا حفركم أنا بوغيب علم بالهار وقرآن قدرها بوصالي زيني فدر كود بشانا قرآن طبيعة موقي وطهر سوقي وطلون تلزي بالزينة وسلام سكوك ناغو وساس مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما يا در حبيب أحمدنا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهان. أعوذ بالله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له مؤمنين إن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة كرحمة وهيئ لنا من أمرنا ربتنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فيهم إلا مراء واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عينهم تريد زينة الحياة الدنيا وقل الحق من ربكم فمن شاء جرنا خلالهما نهرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن من السماء زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم ولمر على لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء دون للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذ تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما اتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره
واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقا فانطلقا حتى أقامه قال لو شئت لاتخذت غلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأراد الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني
بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى له نارا قال أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض فجمعناهم جمعا وعرفنا نزلكم بالأخسرين الذين ضل الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه
بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم العزيز ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وأبى الخلد بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا ومما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فالمأوى نزلون وأما الذين فسقوا دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان
فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم.
دنيا البوغو دينا سلوى بيتلون تلدي خلق أحلب ورغليل دونكو أما خليل شبار شير خلدي شدال خيانة تبك المات رخان خط الله ركت قرار سراب شكر الخفيات شهادة بيت إزي إنكار هبولا روح باقي الدجيو ويت انكرسي الجنة سل أخسون خبرهن أنا هنيو مقسكراو لغجي واتني جزاح سل دونكسون أبيت بوك أنا الله استتسلي جرى القيادسا وقابت هنا هب علم سل عمل بكم صفات خيسي ذهبون خبت لن رقنا تلرت لرب تيفا تخمت بلا سول عقرتي سول تساق والله لو تشوك أنرو روتلو للسيمالجي إبل إمنجي إلجي تسادسا طلايب قياس هنجي قريعنا شيو تشيسي شفاعة هبيم مساقين عيسى ازدي أحبالا جواب شولارو جنة الأرقراو براق ريك أراو جبريل السهدول معراج الخان خلق الخرية أحمد وقسول اسوقي أيلان مسنوريت أولا مناخت أبازول هيرالجي باكسون هالدول باقاسول بوحي راعون راقيجين قيتشاسول حلقي تقبرهن حياتون كانت أولاد أهايا سوقي توقع علامة شول زيجارة بيخون ضعيفة أمتك راك ألدي باجون رحمة أوك أو حبيب حليمة ورسول حيران سيزاولا إزول أرغلاس هنجي ورتون أنا عرش هالدي غرقي معو تشاخولاغو راك عوديلاغو رحمن استتسوي سجداي الدچون ولا سوف يلان آيات صلى لا يخلف الميعاد جواب جهبون جاق قدر قبوجين وقت أديان ألقو أمته شفاعته شفيع وشانتولا الحمد لله أولياء الجمو عارفون علماء الجمو صلاحات حبيبس إذن شفاعة هبون أمته كداب بها كولا إزول شفاعة الشوزي بطلني شلاغو كوي واتسال إزول طبيعة أهل مشرب الدي خول سنباتني توغو إسول سنة ورهبيج أغو هداية حصول سي مراد باتني مشايخ زبازول سلسلة إخي سير سلوك أسول نتيجة هذه تدرغو موقع أراب راتشي معرف دنيا الأخرى يسول سعادة شوزي سادة القن صداق هل مخلي هبي هواقي النفس قنب قوة بطلني أقطاب زول كارجين وري بيتشاقي بيت إرهان رزية بلغتي بطلني لغتي هبول زول هدول تنوك سلك الأخلاق زول عشق وطني عارفون زول قن صحبات أقهبي عزرائيل شو يسول أرغل باتني الله رخصي يلدا مطرهن هبي منكر نكير استا شكواتيج أني تاوبو هبيج أغو ساعت بيتشاقي سرات ميزان الدا بوجي باتني بوجرب هالمالتي بالله دويغو الجان النعمات الشوزي بطلني توغي نفس سوقي لوغبوزو كرشيل الله ويكي أسول لذات بطلراز لا إله إلا الله عمر أبي أحمد داندي سليب مقام بطلراز صلاة سلام استي عمر بيت مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا بصلاة سلام سي الله خلق سوق خيرية ودور حبيب أحمد دا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم.
خليق أس خاص هورو حبيب أسل خيراشي خلق أشبيتون قيمتون رعال دي باقونارو بحر المحيط ألدسان رعارت لن شوارل رسول أسل أسراراز إنسان حيران هولا أول الدويج راو أخير الدواج راو أدام ويجي للديگو أورك شنوك راو ألست بربكم بترهن سيقلب قويت أتس بجواب جنس بلا ينتلراو جندي علوت أولبگو مخلوقات بيجينا شول بيتسنت أخاز دا جاني بوتل راستباتو ليو أنت ألگو زوبالاز دا خريب عرش كرسال دا الجاناز دا جانيرگي جندرت أركبگو قراو كينال نيگيت سرسل رسولاز درشت أرال أخاز دا جاني بريخصون روخل جندر بيتسراو دنيا شلبوك نازدا بصرماناب أهلو يش أزان إقامة شوت اسم جندر رخصوليو الله تعالى يسول أسماء أزدا ورطلسان شابقو يلدا أنتكو تصار جندي عقل هابوراو هل كينال قدان دقان مستحق التصارزول عدد أزارقو يلدا جيو قريسول باخنجو خليق أس جيوي جرب سورة الدا جبرائيل جندير بيرز دويخون خصائص التوكلراو تأديقيك إيغو نوخل خليق جندويخراو خارل إبلغين أمينج أغو جندي هاروراو هل خون جيو يتيم شراو أمية وشنوك أراو الله اسكدو هون عليم وشنوك خراو ملك مقربون يجي نبي مرسال هزدا بيخيج بمقام تقرب كامل شراو كينال نيجي أديان الجندش الناس خل شراب خيس جندي هيج القرآن كدوي تلوراو معجزة زول أصلو هب خليق أستونراو قاد عدين بيت أبس هرديش كيناب جوجوبيخ كوليو جنديت ساحت صوتوني تسام أمشلين هوين شوليو هو إنا بمسك شلماح عيد ألدا سنباق خونيو ناقخبو جيب جماعة سبيع عدين بيخ كوليو راعاد جندير تلوهنج ايو ريت إلال دا توجيج ايو واقون جيو تليجا نيجي عرض انت أدي واقونيو عدام از دا كيدا جو حاجات جندير بيخيج ايو جيو ما تلتويخ خاناني حق شنگو ويخي كوليو ويخون جندي بيرشراو راك ألدا انتي هيج ايو إنسان تأسا جاهلون عليما وشنطلون ايو عدام زي جندا سان هراك برخونك ألهيزي هدينگو جيو ناقاتون تقديم حرام هابوراو محتلم شنطلوينج ايو هاك أسدي زباينج ايو هبك إيلدا ساقو جيو عمرو يشكوات صداو دنيال تون جيو نقلو شون أمت بيستال شانيجي برزاخي يبج أغو شكيدا قد أسا إنج ايو أمت شول كينال قو كيشال شك أو عمالال كاميج أغو جنديقي ملائكس راج أنيو راج أرال عمال زول شك ألدا سانوخو ليو سيئة الراج أن يهل شورين هارو ليو هدينغو روزايال دي زيارة الواج أراو أغو جنديق زيارة هابوراو شنوك أنيو مغرب مشرق ألدسان أمة شلوت لراس صلاة سلام بيت أن يهبيو السنة أوليو يوم القيامة تلدا خلق أدي باقين الدي تأتسبي عزرائيل أس خطاب جندي هابوليو جيوت أدي واقينج أغو نقيا بعلامة شلول أنبياء الرسول الهلجتين رقوناريو مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدي بالصلاة والسلام شيء الله خلق أشلغو خيرية ودور حبيب أحمد دا الحمد دوي الله دنيا العالم شل خان مخلوقة شل سيد رسول شل نجيت لراو صلاة سلام دائما بأحمد دا شيء الله دنيا الأخيرة شل خيرات نجي بيت لوليو جندر قرب صفات هبيز الحاج أنيجي هدية شنبوك إنك أشازنت أهاويتسون هارور المناهزي كفارة شنبوك إني بيتنين داها بخبر خلها برالواتسازي راعي كميلة وحبيب كلامه إنا وحبيب كينابقو علامة شل عقل توقع ومصطفى تقولقو مخلوق أتل دور شرع الشوي هبوراو هداية شل غفو منوت لإشراه ليو دودي إنكار هبوراو كفر يلدا خود أراو خيوال دو تلكوش لرسول إسلام قبول هبيج ايو قرآن شل آياتاز أحمد وك إن بيتسون يو ريتس هبيزي حق ليش محمدا تارتراو رحمن الصلمولك شل دودا جو بشفاعة زول معدان منغوريسي خاصليج ايو خليل الله منوك إن دالا إلى زبيتسون يو دور سنة تلتقون راوت أيال دا سنتر قليو
صلاة بيت بيت إرهن منغورستك أتلاج معراج الأسرار المنغورست حق لج حرالغون ملايك زباز دور غريبت أحج أنبياء أزول زمرات دور نور البرتسين ثراو ريتسون ترال حديث از حفاظ الكميل ثراو كرانده هلت أنراو مقام الدراخ ثراو قدوسي الخبر از خلافة التوك ثراو تولغو مجتهد زبي هزدلون بيچه ثراو بالاهن بير عرض أراو علمتلون حلق أراو عمل هبون خواد أراو رحمة لتلت إرخراو تولغو مخلوق أتلي منهون رخل شراو جو بيجينا لي سببلون منواتراو معجزة ميراو علامة الظاهراو زبرة نور القوان منغري ورسول هج سيدرات الدشز عن يقلات الدقيواتشون خوارق العادات از عدم العجيز ثراو علم كامل كينالغو مؤمن زبي منكمون يتيم شدال كلام الله القديم إرسل لنقي تراو الله سو قد إشون قدر الدكون خدو قريدب أمة لخلافة الراتراو خالق استشوية لمرشد كوي شرط لدال شكر نتأدى بغوت أهل وارس ثرستا خلارب نخمان لزي دليل حاجات للشول حمد جنريتس الله سي أولياء الراتي دال مولاي صالي وسالم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبدي بصلاة سلام شيء الله خلق أشلغو خيرية ودور حبيب أحمد دا طريقة شل إمين أولياء أزول سلطان صلاة سلام أوارق أمة شل رقتلان أنبياء أزول سيد مرسلين أزول ختام صلاة سلام أوارق أمة شل رقتلان الله سلمان محبود حق وبيش رسول صلاة سلام أوارق أمة شل رقتلان الجان جوجاح شل خان مخلوقة شل عرفان صلاة سلام أوارق أمة شل رقتلان سيرات نظام كاميلو كرامة البحر صلاة سلام أورق أمة الرقتلان عرش كرسة من أصلو أسرار رزول بيت إرهن سلام دودي أورق أمة الرقتلان لاحق علامة الأوال أمور رزول بايبيخي صلاة سلام أورق أمة الرقتلان أنبياء الرسول من سبب شنت أكثرو سلام دودي أورق أمة الرقتلان أهل الكبائر زي شفاعة الهرولو صلاة سلام أوارق أمة الرقتلان الله سو خزينة خلق أشلت إبيت أرو سلام دودي أوارق أمة الرقتلان رحمة شاخول بصحاب سالكي نزل مطلوب صلاة سلام أوارق أمة الرقتلان أهوال زل قوية سأمانة دودي وغيو سلام دودي أوارق أمة الرقتلان أبادي يبروق أشل رخل دودشن شوليو صلاة سلام أوارق أمة الرقتلان لواء الحمد كودوسيو كوثر حوض مالك سلام دودي أوارق أمة الرقتلان مقام المحمود لقود إهبور ومختار صلاة سلام أوارق أمة الرقتلان ابن جر الكاية لكانشي تلورو نور الله سلام دودي أوارق أمة الرقتلان الله سلدين الدنيج أحر الله صلاة سلام أوارق أمة الرقتلان أهل تصوف الصدور الغوان غلباق سلام دودي أوارق أمة هزدي إنكار هبولي قوم العالم دائما أبدا على أبدي يوصح خلق أشلغو خيرية ودور حبيب أحمد دا بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيريل دين الواتسل خيريل دين الواتسل الله سنت لركينا زوج زيارتك قبولهم وماتهجي الله أزار درجة الجباخي نبيجي الله هدينجو خيريل دين الواتسل شقال أسهر الهنيريكار عدنان مثل قيام السوقات الأوارق صلى الله عليه وسلم ريكي زنت لكينا زوج توفيق ليجي خيريل دين الواتسل نتلدا شقابي خلوغو خانيب أورغ صلى الله عليه وسلم أسهروا
نتلدا ثلاخا عمر واليزا بيروك أنا حجل دقي أني أرقون هل أسهر جقا نتلدا ريخو لرجل هدينا جوجيش بيخولين أبون أنيشل دروك أنا عمر الواليزا بيجي عمر العليم زبيجي نتلدا سأرل نتلر أموموجي هدينا جوجيش بيخولين أبون أنيشل دروك أنا أما نتلدا سلك الواليزا بيجي عليم زبازدقي بيخيج بيخنا جقا نتلدا هبوغو خريال دين الثلواتسل قدية بنعمة الله سنتلي تلورا هل لوغو أورغا سنسلو يخلو چهات نتلقي أمانة هرونو جلجال قدية هادي بوغو تو كورل غيغايج أغون تو أداب تراب جو هبيج أغون بيرتسينان أداب الدهبين زيارتي نو هدينغو خريال دين الثلواتسل هب تليفون تسا رقخزي عن نجورغو بيرت سبالله رب عمر كريشو لجبوغو هب نتلت تليفون زاغيراق خونو تليفون زوخ كبالله باق خول ما خال نتلي هدي نغو تلفزيون سنجيبي كلشو هب نتلي بوتخر اتليك اكاتشي سوبازوغو جقا انترنت الدهل هنيسا بالله زبيه لبوتخر تشياس اما زياره تبول ما خال هل حليم زبات سجديرغو تصورو بيرل اتشكابيتي نقخون الله لو اورغا سوراسلو جديرغو بيرز دا بالله زين بيرت بالله زيناون دين الثلواتسل أورغا سوراس بوغي وقت ملائك زبيغي ركونا هادي بوغو خريال دين الثلواتسل نجود جقا نتلدا بيخلو بوغو مشكيدل عملتو نغو نتلر الحمد لله مدرسة بيغي عملتو نغو الحمد لله كينا بوغو نتلر شيك بوغو أما تسوتسو چهاتسا تو چوروك لغي بغاري زبون نتلر دغيستان نتلو إيش كوشل ديباتشي نبوتخون الحمد لله الله سلداس تسونو نغو نتلت سلك بوك إن خيريال دين الثلواتسل هبراس هالدي أسكو شرما خال كينا تسقو نتلت الدعاء بيزي الله نتلر هاب دغيستان رات زومو فتنة بالله زسجي تسونيجي الله هيدينغو منافق زبازوجي فتنة چهازوجي بالله زسجي تسونيجي هدينغو حليم زبيجي أستار زبيجي دغيستان دغي تسيكاجي الله سيدينغو حليم زبازدا نقري تلوني الكينوغو دغيستان أهلوجي بخيخ الله سي الشكر هبيزيجي نتلي كينا زيغو توفيق ليجي شقا الحمد لله نتلي روغو حليم زبيجي نتلي روغو أستار زبيجي الله هل روك إن نتلي تسشكر هبونا نهلت أديغو عملتو لتلو الله دغيستان الدا عليم زبيت سيكا جيخا هب خاسكو تسئية من الثير باج ونبعيل علوق خبي راتا جيخا هب إسلام العلون راك أنترال شعيلون الله سيدينغو دين الثلواتسل نتلي كينا زيغو توفيق لجي هب شكرو تشيجوغو شكر هبيز الله سي الله نتلر عرب هاتشاليق زومو هبولو بوغيل نتلر دين الثلواتسل زي هب زومو جي هزدست أسا أيجي الله سب أورغا سوراسة لبركة دغيستان إقليم سكيدا نيجي أونجيجي الله أورغ نتلدا أسقوسا كامورا قوجي باج أونجيجي كيداغو أورغ صلى الله عليه وسلم نتلدا سوخونجي خود أجي الله سيدينغو جاقاجي واتجي خا أورغ صلى الله عليه وسلم نتلقاجي والله أبلا تون أرقخونوجي نجوخ دير دين الثلواتسل جياتسل أبل الله سيدينغو دين الثلواتسل هني راسل دا أسقو نجوتس دعاها بي نتلكينغو وتسبي نتلكينغو هنير الله سعلون راج على ثنا تجين أبون هدينا توجيجي خيريال دين الثلواتسل أورغا سوراس بوجي وقت نتلدا ثلاخ حليم زبات أبرا أورغا صلى الله عليه وسلم شستيت سبيك كارو تشيجي هو جيلت وانغو أورغ صلى الله عليه وسلم يكارو تشي الله سيو أورغ ويكارا ثونجي نتلكينغو هريجي نتلتسا إن شاء الله خيريال دين الثلواتسل هبك نتلتسا دعاء بنني أورغ صلى الله عليه وسلم راس الله قبولها بالخير إن شاء الله دعاء نوجد صحابي دعاء نتلر هال كنا قد داغستان إقليم دا علم زباز نقرت نتلر توفيق إقليجين داغستان راد الله نتلر زوم فتنة بالله زسجي تونجي أستار زبيجي عمر حاجي أستار زباز نقرت لنلقي عمر حاجي الله سيدنا خيري دين الثلواتسل تأدوجو أمير استنقرت لنجي توفيق لجي
قو علي أصحاب استكرم الله وجهه قو أبو بكر عمر عثمان علي روج المخل علي أصحاب الزمن الضبي بكنا خفيت نبي هو علي أصحاب استكرم الله وجهه أسكر راج على مخل هبشين أبو بكر جي عمر الجي زمن الدروك إنش إله فيت نبي هل دور زمن الدروك إله فيت نبي علي أصحاب استكرم الله وجهه أبو رمخل علي أصحاب استكرم الله وجهه أبونا أبو بكر أصحاب استجي عمر أصحاب استجي خدوك أن يدونج عثمان جي عدل أصحاب زبين أبو نجد خدو نوج عدل جروك أنين هفيت نبو جين أبو الله سخريل دين الخلوات صل نتلت سهانش لزعن هبول خدعاء أدوجي أمير استنخرت لين توفيق لقيجين الله سو أمرت قبل الشنجرات هجين أبون هنشي سبق خر نجت سب دعاء نتلت سب دعاء هبيزك كوجي الله هزجق أقوى سبق خر الشكر هبيزك توفيق لقيجين تلاقي أدوجي أمير استا تحخد إيش كنتي جنخكي ويتلون وجين أبون هس مالتر أبجي هبول وجين أبون الله سيدين قن تلر أسترز بزيجي تلاقي خ الله شليه وسختي الله سيدين قو خيريا دين الخوات صل نتلر عليم زبيروجو أورج صلى الله عليه وسلم إرسله أورج صلى الله عليه وسلم إرسله هيك روج خلو هزي قلتلك أبدوعها بزكلا هلوجو عمر أرغل أدي بصهر الشعيه نطلع دا جاهل زبز عمر لك أبجو منشل الشعيه روجو العليم زبي الله سهل جدا غيستنا دا قبق خنا عن سكاجي الله سنيت جراتها خهل علم طلب هبول الجي أما علم طلب هبول يلد سجي علم يلد قرب عمل خسية هبول الجرات يجيخ الله سخريا دين الخوات سنتلرت أدوجي وأمير أحمد حجي أفندي يسقط السروه أبو لبوجو نتلاقي الله سعمير النعمات هتخونين خاصكو جاقا نتلاقي دليل شنوجو هالجاقا أسهروا ودي ابن نعمات وجو خريا دين الخوات صهيب هل نعمات هذه الشكر هبون نتلسا جاقا قوي سبق خراب نية هبيل هادنا ديت نية هبونا الله السعلون الله سطور النعمات هزيجي تلزي روج النعمات هزيجي ديد الحج أقول طور النعمات هزيجي الشكر هبون تصير سبق خراب تيكو خك أنا عن حمير الحمد سلزي الله سب الحمد سلزي حضور ده نتلي توفيق يقيجي الله سب الحمد هدينجو معنا قلت سلزي توفيق يقيجي الله سب الحمد صلى رمخل أنت تبقى آيات بوجب سورة الفاتحة الله سب صلى ربقى أنت تبقى الجنة لروه جراها جخنتلي الله سيدينجو بطلب ميت تبقى الجنة لو كهو جراهم بيتيران الله سبط لرتلوه نرولهم جرات هجي الله سيدينجو وخد سخلقون أورج صلى الله عليه وسلم دانش أجي هبيك خيريا دين الخوات صل هاري بوجو قديب الأسرة نجود ريخي لهني أورج صلى الله عليه وسلم راس نجود بيخي لهني أورج صلى الله عليه وسلم مسلنا يتشاشين أبورا نتلاقو تجيجي مثال ثمك إن خيريا دين الخوات صهيب مسلنا يتشاشين أبورا ثوق نوز أخقر الله نجود سحساب بي أورج صلى الله عليه وسلم كود بغربك أتل عجائب قد صاكم مجيب هيدينجو خيريال دين الخوات صل آدم عليه السلام رات قدت أدبت إرهن الله سويتشارا مخال ثم ملائكة استحيكزك ونجعب ملائكة قامت شلون بصنا هو آدم عليه السلام رات قدت أدوسنا مخال هغب كعبابا لمخال تو قامت عنهج بيت إرهن الله سأل جنة لسبيت أنا بحجر الأسود انتصربوا جيب ملائكة هب هنا بكريت نتلد الحلقة وباتش هبول باك نتلد هب حجر الأسود هب خيريا دين الخوات صل تو زمان سن تو شبابت سا بيك زي بيك وبيك زي بيك قن هب بيك هنجي أون هشلو خود أنا رات قدت حجر الأسود الخويت إن بكيسك الله هسي الشكر بوجو خيريا دين الخوات صل هب حجر الأسود الخويت إن بكيسك نجود بيك زي بوجو هب أورج السورة صل ده أسكو هبوجو خيريا دين الخوات صل هلدي أسكو الشرع مخل نجود سبيت الشهادة شيء قرين أبونا دين الخوات صل هب حجر الأسود حجر دوجو الشنا وتشيس بسم الله أكبر أبو روشنا وتشيس إلا الله استتسبه بحجر الأسود نوعليها بزي بوجلا هو تشي وجين بسون منشين أول
الله حسب حجر الأسود نتلد بيخول بوجي بهال داغستان رات بيكره هي حجر الأسود الله هستتسبين نحليها بيجي خا هي داغستان أهل بوجين بتئرن الله توقع حين قرب أهل جين دور أورج السدود سويت أو رسول السنة تلقيت أنرال هي وطل إزجي وطلون أسهر زدجرك أررال هي وطل إزجي وطلون هسوا مولد الجهرورال هي وطل إزجي وطلون هست الصلاة بيت أربوجين هي داغستان أهل أهلين أبون الذين من نحليها بول بخبات هجي خا الله استتسبيل الله هسنيت كنا جوهني أسهر الدرج أرلجي هي الخدين جو الله استتسبيل نحليها بيجي هي كنا جوريخانين أبون هنير هدين جو خيريال دين الخوات صل نتلد الحلقة عمير سلوجو أنتون وقور هالشيطون هال أسهر ريخي زي بطل أما بطلج بطل زي بطل رايج إنك أوج الجروج الخلول الله هسهزوجي إبراهيم أورجا سو قربان عن قبول بزيارة هبيجي خيب الله هستلر كينا زوجو هبيجي هدينا هدين جو دين الخوات صل هل هني راج إنش إب هزو علاج يكون عذر يكون هل هني راج إنش هزو بك إن شاء الله هب أويس القراني السعدب هو أورك صلى الله عليه وسلم يخي زواج أروهو أورك صلى الله عليه وسلم يخي جو قبل الحمل شرب جهبون ناقص سرو الذين عيش قبات هجي خاني تلرجي أورك السوق صلى الله عليه وسلم لذا سعى شيء استرات قضاء أورك صلى الله عليه وسلم يخي جو أما أورك صلى الله عليه وسلم يخي إن أبو نتكينو جروجو الحمد لله وعيش قيل ده يخي شاقول له خيريال دين الخيات صل شانجي سردو يلعدنا أورك صلى الله عليه وسلم نتلو جحت له تأيل دستونين أما بتئرن الله استهارون أما خيريال دين الخيات صل أورك نتلد السوخ يجين أما نتوعجي سردو يلعديجو الله هس خيريال دين الخيات صل كيجو تشي استيلا جحت له تأبي خيلريلا كيجو تشي سوبيرز ده جحت له تأبي خيلريلا هو جيلا الله هسعلون تيجي تشوجو جندير جو دين الخواتسكي خرو جيل هدين جو الله هسعلون بعد السماع وشخلقو توبو هبور البيرل جيل الله هسجق أهنير تشارل هل أورجاسو أسهر زي خدمة هبور الدين الخواتسل بيرل قرشي تشوجو تيجي تشوجو هيش خويل ده هل رسل أسهر زي أسكوت شذ كارل دين الخواتسل جي هل كنا جو نتلاقي كنت إخلورا قتلوك السند تلوك خدمة هبورو جل هالعلق خبي الله السلزاجي جوجح لط أبي خوجي بيخوجي تنشيب ما حتنش أجيجي نتلد كينا زوج أجيجي الله سيدين جو خيريال دين الخوات صل حلاقة هايبايل دغوت لريك أجي خنيت لهم الله السعلون دين الخوات خيكرال خيجي أجو خيكرا بليت هايبايل دغوت لريك أجي هيدين جو خيريال دين الخوات صل توبو هبولا جو روحنا العودي زين نتلد توفيق أجي خيريال دين الخوات صل نجد هني بخلا فاطمة رضي الله عنها رقد إنما خل أورج صلى الله عليه وسلم الثي سيغة هبور بهبو نجد حساب بي أورج سبيش يدخلي ياس فاطمة رضي الله عنها رجبازو سيد لنيك إني جوهي الجنة خل هل تشانجي خنجو هبورب هل تشانجي رد خنارب هبو بخيزبو نجده چانگی هل کورل گی غرل چانگی آوارگست صلی الله علیه و سلم کنگی هبورل چانگی آوارگست صلی الله علیه و سلم اسکویگی یک ارای فاطمه رضی الله عنها الهبو هدینگو آوارگست صلی الله علیه و سلم سیغت هبورل دین الخوات صل آوارگست سویاس فاطمه رضی الله عنها رقل ده ارامخل هل عمرو بالبوك امگو کالل تصلو لبوك امگو هل قرآن هدين قد صحّق زمان الكينا قد صدق خبول بك أموجهل صلّر القرآن الشراك المعنى بول بك أموجو بيرت ستقول بك أموجو معه حتى تسكينك إليك قول بك أموجو كرة صحّت إذا بول بك أموجو هبو هلب هبو بكو نجودة سبي هدين قد دين الخوات صل نجودة بخلا بلال أصحاب رضي الله عنه يا سوبرشي قلقوم كفشين بلال أصحاب رضي الله عنه يقامو خاينيو هبجي بوجو خاتشانجي بلال أصحابس هرات بيرتسينو بلال وتسبن تلاقي كنا زيجو مؤمنة بزيك حق أحروشي هيوك أنا خاعمير عقوبة بكروشي إسلام بصر وعلمير بزوم هبونا هسي أما هس أبونا خا الله توكين كي عن هست أبو جهل تسهرن أبونا نيجي كي عن الزوم هبونا نيجي هبدينا سنقوي تلاين أبون
الظلم حكنا رق حكنا قش حكنا أما الحمد لله هسو هس أحلب كاكيت وتسيب هس أحنخ هلو كاك أحلب شيء سو كاكي شرو لمخ مقرب قوم بيخولا وقخانت لده هدين قدينا الثوات صل كعبة يلدي واخنا ونوك إيجوشي هوك أنا بلال أصحاب رضي الله عنه كاك أحيزجي لتلر داغستان تلا قولش شو قصنا الراغ جهبورال هب كابور زباز الصحابات قيتون رو هدينغو عدل ديوان جهبورو هدينغو عادات هذه هبول بلاخلي جريخي نبورو إمام شامل قدس سرو هو قخا هو هورا برات لا دارو قل قانيل داغستان تلا قولش شو قصنا الراغ باشرو شيء سورات لا تدرجونيت قولش شو قصنا العدل نظام هبورو شيء هدين قدينا الثوات صل هو غولي بوك عرب زمان الحزبات شلي بوك عرب بايرقكي هو غولي ما خلت السوق راتشولق بوك عرب خنجرجي بوكو خنوجود هني بيخولا هو جي واخينا ونوك أنا كعبة يلدت أد كنا بقو خلق الدويخيزي هدينا عشق يلد بوك أنا صاحب خلق ويخيزي كعبة يلدتين واخينا ورو هو هورا برات لدا قوريش نتلق أروجل الله هسيهلي جي بوكو شكرو هدين قدينا الثوات صل هني نجد بيخلا مدينة لو الجنة لو أخين أبو رب باك على السبوس هرب كاكيلتان الله حسب كاكيلتان بيخرا عدينان الجنة لو أخيت النعمة كنا للفنجرات هيجي خنيت هدين خيريا دين الثوات صل كعبارو قصلو كامج جيبو خانو جد هني بيخزي الله حس هب كعبة رقدت أدبر بخانجي لتلد تلاخ كعبة رقدت رشتنا عمر رحمته جي رشتنا ملائك زبيجي هالملائك زبيجي رحمته جي تأدي رشت أرب خانجي بوجو كعبة يخلوهت إنب جماج جبوجو هني الله حسل كعبة يلدت أدرك أرال هل نتصيد جامو جبجي هب خانجي بيك كرال عدينان بيت إرهن الله حس جوجو بيخيزون جدي تلو خيزريك الله حسيدين قدينا الثوات قديه هربوجو هب أورق السراس هالدقي هب حجر الأسود هالدقي هرقش أرا مخل نجد سخصب دعاها به لتركين زوج خزان أهله محمد أورق صلى الله عليه وسلم أمة تلب هيدات البقى جينب هدين جو خيريا دين الثوات صل رغت الله دسجين تلا دغيستان إقليم تقولنا جين هري شيء يقولين أبونا نية تقويل هبراس نتلي سيغة هبور بقويل أحمد حاجي أفندي قدس يسروه أبونا هبراس سيغة هبون خدوب جندي بطل أنيلا نجود سيراغ نخل فنتزيلا تجيت أدي جوسون أبونا جندي بطل أني نجود سهب يراغ باخ فنتزين جندي بطل أني نجود سهب يراغ راتلوت لبوخ إذا تورون تعين بحضن شيء يقولين أبونا ني أورجا سراس بوجبك أتراغ بك أنرين الله حسيت سبقوا نتليه لبرهن للشنا الحمد لله الله حس خيريال دين الثوات صل بيشون قوة برا يراغ دعاتهم بتأيه بحط إذا بيزي كوجيجي خنتلر هب قوي ده بيشون أورجا صلى الله عليه وسلم أم مكلم مؤمن شيء السو يراغ هب دعاء بوجين أبون هلي بيراغ توم بتأيه بيراغ حط إذا حط إيش بوك إن توفيق تلاقي خنتلر الله حسب حط إذا بيزي كوجيجي نتلي الله حس إمام مهدي واقعي عن تلاقي خنتلي بيرتنا طبيعة الله حس هالس أسهر رد تلاقي خيريا دين الثوات صل داغستان إقليم الثلجي عرب هاتشلي خرط لدسجي رات الثلجي تتصل وات دين الثوات صجيات صجي تتصل هو إنثزي هبر هرتقه إنث بيتلزي سبب لنا جرارة تلاقي الله حسيت إنه دين الثوات صل هاني رجعني للكنجو رقصة الله حس علونية كي هبوجو رجعني توفيق لكيجي الله حس إبراهيم أورجا سوق قربان عن قبول بزيارة كنتلر كنا زوجات هجي هيدين قدينا الثوات صل هاني رجعني المخل تكي الصلوات بيت إذا كنا زوجو هاري بوجو الصلوات بيت أوجو رجعين جاني تلوهين الدت سريت هاو بوجي هبين هيدين هاني جاني تلوهر مخل هبهار رشنا بدعاء هبين الله حس هب هبيزي توفيق لكيجي قب تو زمان خلا بسور ببرك أرونك أنيلا تصاد هاري زرك أرون هالمؤمن زبط سحارة نيلا تصاد أما تصاد بايج إلا
كيعن هراني قد بايجيل تو كابورشي است هراني لا هرين بيت إيران الله است صاد باين أبن هس أبني لا كين هالش عازي تصادين أم دعاء أبني لا هس شخون تصاد بني لا هس أبر حدهم هاد سنجي رقول دوست ما خد مؤمن زبي هالروك أنا بهشملتون مؤمن زبازو نيجر دعاء قبولها بيج إن كابورشي است دعاء قبولها بنين هزدي أبونا تنجي بيت إيران الله كوني لا عينيكون بصور بابا زهروا لمخل عينيك كونك أني لا الله هسقب سرازو قبول هبول ريلا نتلت عمير هاري زين أبو نتلت هارت لازوق عينيك كيزي لعشيق خنوك أني لا بيت إيران الله نتلت عينيك كيزي إث بيت إيران الله استقلاري الغول خيريا دينا ثلواتسل هدين قول كابورشي يسهر ربيلا غستوك هاريلا رحادان غو راحي بطلنا رحادان سرازو قو بتصاتلون التنجي نجد حساب بدينا ثلواتسل دينا ثلواتسل الله كنا نتلقى عينيكون نتلت سهارو لمخل الله هس نتلات هجي خان نتلت سهارة رب قبول هبول الفنجبات هجي الله هيدين كون نتلقى عينيك كيزي عينيكون هارة رب قول كيزي توفيق كيجي عمل هبيزي توفيق كيجي خان هيدين كون دينا ثلواتسل نتلي بتإنهن الله هس تلتش بجويلا نتلي الجنة هب دنيا ده نتلت سهارة رمخل تلتش بجويلا أخيرا هذا تقولي لنتلي الله حسب دنيا لدقي أخيرا هب دنيا الكوشرب أخيرا كيكون الجنة دروسيبات هيجي خنت لركينزو هنير أسهر الرجل أورق صلى الله عليه وسلم بقرال هل أصحاب زبيقون صدق لتلكين نقول لواء الحمد أبو لبرقة دغور إذا إماريك اللهم أمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا القلائد عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والداء أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخرقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمتم فكلوا مما أمسكن عليه حل لكم وطعام الذين لكم وطعامكم حل لهم. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم تشكرون واذكروا نعمة واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا
اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله عليم قدير وقال قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه
لكم من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله وآتاكم ما لم يؤت من العالمين يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة أدباركم جبارين ألن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون خافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها أملك نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس عليهم ندم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من يبحث في الأرض ليواري سيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد قتل الناس جميعا ولقد جاءت ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه
ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل
أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة هزوا ولعبا ذلك بأنهم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارع والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم
الفجر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون لقد أخذ بني إسرائيل وأرسلنا إليهم كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل